ايه الاخبار؟ عامل ايه؟ الحمد لله بخير يا انت باشا، من زي الناس الفل. المحترمه الجميله جدا جدا اللي انا بعزها في المجال ده. ربنا يخليك والله يا كابتن مصطفى. الله يخليك، من الناس المشهوره برضو على اليوتيوب. هحط ربنا لكم يخليك اللينك يا رب. بتاعه في الديسكريبشن. الناس تدخل تستفيد، بس ما تتخضش بقى من القناه بتاعته على اليوتيوب. فاضية خالص. لا لا لا، مليانه حاجات رايحه فايرال كويس قوي. ماشي كويس، يا رب ده بنحاول. حبيبي، ربنا يديك الصح. ادينا تعريف بقى للناس كده عن نفسك. أنا دكتور أسنان قرر يعمل شيفت كارير من وهو يجي في أولى جامعة كده ولا حاجة. زي- وانتقلت زينا كلنا. للفتنس اندستري. الواحد يعني عشق حياته الفتنس اندستري، بحبها جدا. نقلت لها بقى، طبعا واحد بدأ ياخد فيها شوية كورسات وكده، خدت ماستر ديجري من الاي اس اس اي. بدأت بقى الواحد يستزيد على مدار يجي 10 سنين فاتوا، بقى لي دلوقتي يمكن 7 سنين بتعامل مع الاسيلتس، يعني اللي هم في الفيلد. يعني اقدر اقول ان انا بقى لي حوالي دلوقتي 7 سنين بترين بقى الاسيلتس بكل انواعهم، يعني من الهاي تير للبيجنرز خالص. اتعاملت كتير بقى مع الناس الانهانسد بالذات، اللي هم بياخدوا ستيرويدز بقى او performance enhancing drugs والحاجات اللي زي دي. الشغل الاندر جراوند ده بقى الواحد داخل فيه كتير. بس يعني لو هتقدر اقول باختصار، يعني انا ممكن اسمي نفسي ماسل فيسيولوجيست. يعني دي الحاجه اللي انا بحاول دايما احاول اوصل لها، واكتر حاجه انا بحبها في المجال بتاع الفتنس اندستري. يعني واحد طبعا قدر المستطاع بيحاول يعرف شيء عن كل شيء. يعني بتلم لك بقى شويه من النيوتريشن، من التريننج ساينسز بقى، بالبايوكيمستري والكينيسيولوجي والحاجات دي. ولكن اكتر حاجه انا بحبها قوي الفسيولوجي بتاعت الماسلز، وآلية الهايبرتروفي اللي بتحصل يعني وكده. والريسيرشات المتعلقة بالموضوع ده بقى، زي بقى بتطلع لنا كل شوية من براكشن فيلد وما إلى ذلك، الناس اللي شبهه يعني اللي بيسيرشوا في الفيلد ده بالذات. فممكن اقدر اقول لك انا كماسل فيسيولوجيست، اول ديفينيشن ليا يليه ممكن اقول سبورتس وكلينيكال نيوتريشنست يعني. جميل جدا، ممتاز. انا مبسوط جدا ان انا اتشرفت بيك وان احنا مع بعض النهارده. بما شرف اننا ليا بقى والله يا كابتن بنتكلم عن مصطفى. موضوع الميكانيزم بتاع الضخامه العضليه والفسيولوجي والحاجات ديت كلها، ايه مم. هو الميكانيزم الرئيسي والاساسي للضخامه العضليه؟ انا بحب دايما لما يعني اشرح لحد النقطه دي، بحاول اجيبها له من الاوفر فيو من بعيد خالص، يعني من نظره على يعني. وكمان بدخل فيها الموفمنت بتاعت الطاقه وتحولاتها وقوانين الثيرموداينامكس والحاجات دي، بحيث ان الشخص يربط الفكره كلها كامله مع بعض. اكتر حاجه بلاقيها يعني تقدر توضح الماسل هايبرتروفي، الآلية بتاعت السيلولار ادابتيشن. دايما الجسم عايز يسرفايف، الجسم دي مكنة ادابتيشن. هو يعني حتى الايفولوشناري بيولوجيست واللي هم بتوع الاحياء التطوريه والحاجات دي دايما بيسترسوا قوي على نقطه السرفايفل انستنكت بتاعت البشر. يعني البشر دايما بيتعرضوا لانفايرمنتال فاكتورز، بيتعرضوا لاكسترنال ستيمولاي، تاثيرات خارجيه بتقع على جسمهم، بتقع على السيلز بتاعتهم. فبالتالي دايما الجسم بيلجأ لعملية للتكيف على الحاجات اللي بيتعرض لها، اسمها السيلولار ادابتيشن او آلية التكيف الخلوي. دي بتحصل بقى نتيجة مليون ستريس ممكن يقع على الشخص. والآلية دي في الأساس هي موجودة للسرفايفل بتاعنا، ولكن ممكن بتيجي في ضدنا. يعني ممكن تسبب حاجات زي الميتاستيزس. ممكن الخلايا ما تفقد السيطرة على إنها تفرم الديفيجن بتاعها، فبالتالي يحصل تيومرز مثلا وكانسرز والحاجات اللي زي دي. ولكن الجزء الحلو اللي احنا بنبقى مستفيدين منه في الآلية بتاعة السيلولار ادابتيشن هي الآلية بتاعة الهايبرتروفي. الهايبرتروفي من الاسم البسيط ده، الهايبر يعني زيادة أو ارتفاع أو كده. تروفي هايبرتروفي على بعضها يعني التضخم، اللي هي ممكن نرمز لها حتى كمان بالسيل سويلنج. يعني حتى لو في خلايا معينة متورمة، فبالتالي بيبقى المحتوى المائي داخل الخلية ده عالي نتيجة بقى مليون سبب. فبالتالي بيحصل سويلنج، ممكن نسميه برضه هايبرتروفي. الهايبرتروفي ممكن تكون حاجة ممكن تحصل حتى لو الشخص مثلا عمل يونيلاترال نفركتومي أو شال مثلا كلية. ممكن تلاقي الكلية التانية تتضخم ويحصل فيها هايبرتروفي، لأن وقع عليها ستيمولاي خارجي، وقع عليها تأثير خارجي
بيجبرها ان هي تعمل ادابتيشن علشان تقدر تتكيف مع الظرف ده. فتلاقي الكليه التانيه تضخمت عشان تشيل الحمل، كانها بتعمل شغل الكليتين. فده مثال اهو للسيلولار هايبرتروفي يعني اللي بيحصل. في حاجات تانية كتير ممكن تحصل غير الهايبرتروفي. في حاجه بس اسمها الهايبربليجيا. هايبربليجيا الخلايا نفسها ما بتزيدش في الحجم ولكن بتنقسم. يعني عندك 1000 خليه بقوا 2000، بقوا 4000، بقوا 8000، وعددهم تزيد. دي اسمها الهايبربليجيا. دي ما بتحصلش في الاغلب في العضلات الهيكليه، بتحصل في اماكن تانية كتير. وطبعا ان السيل يحصل لها ديفيجن دي بقى بيبقى ليها انواع كتير، منها الانواع الوحشه اللي هي ايه يعني زي الكانسرز والحاجات دي. ولكن اللي بيخصنا احنا في الفتنس اندستري هو الهايبرتروفي اللي خاصه بالسكيلتال ماسل او العضلات الهيكليه. اللي هو احنا دايما نازلين بستوك كده من المصنع من اول ما اتولدنا. مثلا نفترض مثلا يعني ان احنا نازلين ب 1000 خليه، هنموت بال 1000 خليه دول ولكن حجمهم بيتغير، يزيدوا يقلوا، بيحصل فيهم هايبرتروفي على حسب بقى مليون سبب ممكن نتعرض له يؤدي للمصل هايبرتروفي. تمام. ممتاز. عندنا الادابتيشن اللي بيحصل نتيجة الماسل هايبرتروفي ده بيبقى لازم يحصل اكسترنال ستيمولاي يقع على العضلات. يعني الشخص لما بيروح الجيم ما بيبقاش الجسم فاهم ان هو راح يعمل فورمه. هو طبعا بيروح الشغل اللي احنا عارفينه ان بيحصل ستريس على الماسل، وبالاساس بتبقى التنسايل فورس. يعني في انواع كتير من الفورسز او القوه اللي موجوده يعني في الكون. منها بقى التنسايل فورس دي ان احنا بنشد حاجه من ناحيتين زي فتله ولا خيط. ده بالظبط اللي بيحصل في العضلات. ان بتبقى سبجكتد لتنسايل فورس شديد جدا. فالتنسايل فورس دي او قوه الشد دي بتؤدي زي ما احنا عارفين انها تقطع الماسل فايبرز. فبالتالي كآلية بقاء عند البني ادم بنسمع دلوقتي بقى للمخ وللاميون سيستم والجهاز العصبي المركزي ان هنا في مشكله كبيره يا جماعه، هنا في تهديد على بقاء الكائن ده. فبالتالي بتبدأ الأجهزة دي تعمل، خاصة طبعا الإميون سيستم، إن هي تعمل علشان تكيف الجسم على الضغط اللي واقع عليه ده. فبالتالي يقدر يسرفايف منه. ما بيبقاش فاهم طبعا ان انت في الجيم، هو بيبقى واخدها ان هي خطوره شديده على الجسم. فبالتالي يعني تعتبر بسهوله جدا التقطيع اللي بيحصل ده بيدي انفلاماتوري ريسبونس، او اللي هو كأن في التهاب، زي التهاب بيحصل في الجسم. فبنودي شويه خلايا بقى كده ايه، شويه قوات دعم تروح من الاميون سيستم بتاعنا او اللي هو الجهاز المناعي بتاعنا علشان تريبير المنطقة دي. ومش مجرد تصلح بس، هو لازم نبني على درجة أعلى تتكيف مع الاسترس اللي كان واقع علينا ده. تمام كده. دي يعني الفكرة البيزك الأساسية بتاعت الماسل هايبرتروفي، واللي هي يعني أساس. طبعا احنا هنلاقي أسباب كتير ممكن تعمل ماسل هايبرتروفي، والموضوع كان فيه ديبيتس كتيرة. وبنتكلم بقى طبعا ايه اللي هنعمل بيه الهايبرتروفي دي، ازاي هنتحكم في التنسايل فورس اللي وقع علينا دي. فبنتطرق لحاجات كتير بقى. اولا الماسل فيسيولوجي في الاساس كذا حاجه ممكن تعمل هايبرتروفي. طبعا احنا لو بصينا على مثلا كتب مثلا زي بتاعه الاي اس اس اي ولا بتاعه، هتلاقي كذا نقطه كده ممكن تعمل ماسل هايبرتروفي. بس اهم نقطه فيهم واللي دايما يعني الواحد بيسترس عليها واللي غالبا حتى ايفن بعد اخر ريسيرشات هي برضو تكاد تكون اهم واحده فيهم، هي الميكانيكال تنشن، او التنشن الميكانيكي اللي بيحصل نتيجه ايه. هنعمل ميكانيكال تنشن ازاي؟ ايه اكتر حاجه ممكن تعمل ميكانيكال تنشن؟ اكيد بلا شك الويت، الوزن، اللي هو يعني احد العوامل الموجوده في المعادله بتاعت الفوليوم المعتاده، يعني اللي احنا بنعمل بيها. يعني هي طبعا حساب الفوليوم ممكن يكون فيه برضو ايه شويه يعني ما يبقاش accurate قوي، ولكن هي بالظبط، شويه وسيله فاكتورز تانية احصائيه مختلفه. علشان اه بالظبط. بس يعني هو اضعف الايمان اللي بايدنا ان احنا نقدر نعمل وسيله احصائيه لللود بتاعنا، فنعرف نعمل بروجريسيف اوفرلودنج مع الوقت. الاساس في ان يحصل ماسل هايبرتروفي، احنا الجسم فيه سنسورز. يعني الجسم دايما بيتعامل بنقطه السنسورز دي. انت حتى جوعك، شبعك، حتى ضغط دمك والتحكم في البلاد فوليوم بتاع الشخص بيبقى برضو موضوع ليه علاقه بسنسورز كتير. يعني مثلا
الاوزين اللي موجود في القلب لما ضغط الدم بيزيد شويه وكميه الدم في الجسم بيزيد، بيبقى فيه سنسور عارف زي ما تقول بيسمع في جدار الاوزين بتاع القلب، يدي يا جماعه هنا البلاد فوليوم عالي عايزين نقلله. فيبدا يحرك لنا بقى السيستم بتاع ان هو الرينين انجيوتنسين الدوستيرون سيستم والانتي دايريتيك هرمون والحاجات بقى اللي ايه بتشتغل دي، بحيث ان احنا ايه نخرج شويه ميه من الجسم اللي متخزنه دي واللي رفع لنا الضغط، فبالتالي يحصل ريجوليشن. فالموضوع ماشي في الجسم كله بسنسورز، العضلات نفسها فيها سنسورز بتحس بالتنسايل فورس اللي بتحصل نتيجه الويت اللي احنا شايلينه. فبيسمع لمين؟ بيسمع برضه للجهاز العصبي المركزي ويسمع للجهاز المناعي بتاعنا. ده غير برضو الانفلاميشن اللي بيحصل نتيجة الويت اللي احنا شايلينه. فأهم حاجة، أهم عامل في المصل هايبرتروفي حتى الآن من وجهة نظري هو الميكانيكال تنشن، واللي هيترجم ببساطة جدا للويت اللي الواحد بيشيله. يعني آخر ريسيرش اللي كان طالع لبراد شونفيلد قال لك إيه؟ إن يا جماعه اللي بيروح الجيم بيعمل عضلات، يعني عايز تلعب في الريب رينجز. احنا قبل كده كان عندنا الاسطمبه المعروفه، هتلعب مثلا من ريبيتيشن من 1 ل5 بالهايست ويت تقدر تجيبه، هتبقى كده انت بتنمي سترينث وهي معاها شويه هايبرتروفي. هتلعب من 6 ل 12 هيبقى في الاساس انت بتنمي هايبرتروفي ومعاها شويه سترينث وانديورنس. هتلعب بقى فوق ال 12 15 ريبيتيشن وانت طالع واحساس الحرقان ده يبدا يزيد والميتابوليك ستريس ونواتج الحرق والعمليه الايض اللي بتحصل في العضله. فاحنا كده بنلعب في الجزء بتاع الانديورنس والتحمل والاستامينا وما الى ذلك. طبعا الكلام ده احنا مشينا عليه فتره طويله جدا لغايه الليتست ريسيرش دلوقتي بتقول ان الثلاثه ريب رينجز ممكن يعملوا هايبرتروفي. يعني هنلعب مثلا في الرينج بتاع السترينث هتاخد هايبرتروفي مماثله للرينج بتاع الهايبرتروفي اللي هو من 6 ل 12، وبرده حتى مماثل للهاي ريبيتيشنز. وده برضو كان صدمه لبعض الناس، لان في ناس كتير يعني كان في ديبيت بقى اللي يقول لك خفف وزن والعب صح، العب عدات كتير بس برينج اوف موشن حلو والشغل ده. قال لك في النهاية إن لا، اللي بيروح الجيم كله بيعمل عضلات، ولكن برضو ما زلنا حتى يومنا هذا أنا مقتنع جدا إن أهم حاجة فيهم إن الواحد يعمل هايبرتروفي، أهم حاجة إن هو يبقى سبجكتد لميكانيكال تنشن عادي. لذلك أنا يعني كتير جدا مع بعض الناس بقول له العب في رينج السترينث، مع مراعاة طبعا بقى الفتيج اللي ممكن يتعرض له وإن ممكن يحتاج ديلود مع فترة، لأن السترينث تريننج بيبقى رخم شوية وصعب شوية. ولكن اهو الواحد بيضرب عصفورين بحجر واحد. يعني بما ان انت لو هتلعب في رينج السترينث هتاخد هايبرتروفي مماثله للرينج اللي انت بتلعبه بتاع الهايبرتروفي اللي هو 6 ل 12، فخليك بقى في الرينج بتاع السترينث واكتسب سترينث مع الهايبرتروفي. يعني انا شايف ان دي طبعا بعض الناس برضو الواحد لو عايز مثلا الناس اللي بيلعبوا ام اي او عايزين انديورنس وستامينا وكده، ممكن الواحد يرحلهم لنقطة ان هم يلعبوا ريبيتيشنز كتير، وهي بالفعل برضه هنقول ان هي بتعمل هايبرتروفي. ولكن برضه الاولويه القصوى للميكانيكال تنشن او الضغط الميكانيكي اللي هيجي بايه؟ هيجي بوزن عالي. وزن عالي ايه؟ طبعا يعني اغلب الجايد لاينز هتقول لك انت عايز يعني تحط نفسك في فوليوم محترم وفي وزن محترم، يعني 75% من الوان ريب ماكس وانت طالع. يعني ده بيبقى نوعا ما كويس. عايز بقى نخش لو احنا في رينج السترينث هتلاقي ممكن اكتر من كده كمان. ولكن مش هنقل غالبا عن النقطه دي، مع ان برضو هو يعني لو بصينا على الناس اللي فوق 20% من 1 ريب ماكس لما بيشيلوا وزن، خاصه البيجنرز، والموضوع ديبندنج برضو الشخص مستواه عامل ازاي. ولكن برضو في لو نزلت على 75% وعملت شلت ويت برضو بتعمل هايبرتروفي بلا شك. ولكن الأولوية طبعا إن أنت تحط ويت كبير، لأن ده العامل الأساسي المؤثر في الميكانيكال تنشن، واللي بيسمع في السنسورز اللي بتجبر الجسم فعليا إن هو يعمل السيلولار ادابتيشن ويبني على حجم أعلى. تمام؟ ممتاز جدا، حلو قوي. يعني انا اقدر اخد كده تلخيص سريع من الجزئيه دي، ان انا عندي الميكانيزم الرئيسي لبناء العضلات هو الميكانيكال تنشن اللي بيتحس عن طريق الميكانو سنسورز اللي موجوده عندي في المسلز. مظبوط. تبتدي مظبوط. بشكل ما او اخر تبعت انابوليك سيجنالز تزود بقى تخليق البروتين في العضلات، ده اللي هنتكلم عنه ان شاء الله مظبوط. قدام اه. الكلام ده كله. فهي بتحس عن طريق الاكسترنال لود. الاكسترنال لود مظبوط. ده بقى كان في ريب رينج بتاع السترينز كان بقى 8 عدات، 12 عده، 15 عده غيره. طالما قربت للفيلير انت كده كده حطيت اكسترنال لود عالي، حطيت ميكانيكال مم. تنشن عالي،
فبالتالي الماسلز حست بالجزئيه دي، ابتدت تكبر. فمعنى مظبوط كده، طبعا. معنى كده ان الماسل دامج مش هو العامل الرئيسي لبناء العضلات، هو ممكن يبقى مظبوط. عامل ثانوي. عايزين نعرف منك يا دكتور، يعني ايه ماسل دامج اصلا؟ اللي هو الناس مفكراه حاجه كبيره جدا للاسف. يعني لو جينا عملنا سيرش على اليوتيوب قلنا ازاي العضلات بتكبر، هتلاقي يقول لك العضلات بتتكسر ويروح بقى تتبني فهكذا. هل الكلام ده بيحصل لكل الفئات، المبتدئ المتوسط المتقدم وغيره؟ هل لازم كل مره ادخل التمرين اطلع عامل ماسل دامج عشان اكبر، ولا لا؟ طبعا هو طبعا احنا ثقافتنا التعتيل يعني، وان الواحد يطلع بيزحف من الجيم عشان يحس ان هو عمل تأثير يعني. عارفين احنا طبعا الدومز او الديليد اونست ماسل سورنس دي نوعا ما بتحصل لما يبدا يحصل المايكرو تيرنج اللي بيحصل في المايوفيبرلز والعضلات يعني، وبالتالي بيسمع معانا تنام تصحى تلاقي اليوم بعد اول فتره رحت فيها الجيم تلاقي جسمك مكسر وبتاع وكده. هل ده اساسي ان الواحد بعد التمرين لازم يحس بالبين والسورنس والوجع اللي موجود في العضله ده؟ مش شرط خالص. مش شرط ممتاز. خالص خالص خالص، لان يعني خلي بالك كمان الآلية بتاعت الادابتيشن، هو احنا ممكن نحس بالبين ده، ولكن ممكن الناس الادفانسد ما تحسش بالبين ده قوي. فالآلية بتاعت الادابتيشن ملهاش علاقة بالبين اللي احنا بنحسه على المصل. يعني هي ليها علاقة بحاجات كتير. مهم جدا ان احنا مثلا نبقى مهتمين ان احنا زي ما حضرتك قلت ان احنا بنبقى في رينج الهايبرتروفي، ان احنا نلعب مثلا في ما بين المينيمم افكتيف فوليوم والماكسيمم ادابتيف فوليوم، او اللي هو الرينج. يعني احنا عايزين الجسم يتأقلم على الوزن اللي احنا بنشيله، ولكن لا عايزينه نبقى بنضيع وقت وعمال نعمل عدات اللي بيسموها جانك فوليوم. يعني مثلا اول كام عده بتلعبهم ما بيبقاش الجسم استفاد، بنبدأ نخش بقى لمستوى معين اللي بيبدأ عنده يستفاد الجسم، ونوصل لغاية الماكسيمم ادابتيف فوليوم اللي هو لو زودنا عنه الجسم هيبقى داخل في حالة فاتيج او اوفر تريننج او كده. فاحنا عايزين نبقى في السويت سبوت ما بينهم. دي بقى ممكن تيجي بوسائل كتير. يعني مثلا لو الواحد بيلعب سترينث، هو ممكن يكون مثلا الافكتيف فوليوم اللي بيحسه بيبدا مثلا من تاني ريبيتيشن، يعني بيبقى الويت كبير بالظبط، قوي، لان الوزن فبسهوله تقيل. جدا بتسمع معاه الموضوع ده. مم. لو واحد مثلا بيلعب انديورنس، لا انت هتلاقيه بقى بعد بقى ايه ال 15 16 عده يبدا يحس قابلني اخر ثلاث بالحرقان عدات. وبتاع. اه بالظبط كده. بالظبط. مم. المهم ان احنا قدر المستطاع عشان ما ندخش كتير يعني بالبلدي كده حاول توصل للفشل او قبل الفشل بشويه. برضو ممتاز. مش عايزين نخش بقى في الخناقه بتاعت نخش للفيلير ولا نقف اه قبلها لا دي مثلا ار بي اي لسه مش 8 عايزين 9. الديبيت ده. اه ده اه هو عشان نروح الجيم الديبيت اللي اهم ابن حاجه لذينه بس. ده ممكن ناخد عليه اه بودكاست لوحده ساعتين ده. اه طبعا طبعا. هو كان بالظبط. في مش عارف لايل ماكدونالد ومايك ازرت اللي كانوا عاملين بيسبوا لبعض الدين فتره على الموضوع ده. ايوه يمكن مفيش كنت فايده. متابعهم انا. بس مشكله. انا والله يعني بحس انها حسواكه زياده يا هبص جدعان. انا هخرج من الحته دي بره البودكاست شويه، لكن برضه امم. هقول لك برضه فيها رأي. الناس ديت عايزه يا ابيض يا اسود، وده للاسف مش نافع. اه انا بلاحظ كده فعلا. اه اه. يعني يا تلعب كله للفيلير، مم. يا تلعب فوليوم عالي. طيب ما العب ايوه شويه ايوه. للفيلير. يعني ممكن انا عندي 3 سيتس بنش بريس، ما ممكن امم. اول واحده اسيب عدتين في التانك، تاني واحده اسيب عده في التانك، اخر امم. مجموعه بوصل للفيلير. ومش لازم جمعت اروح ما بين الحسنيين يعني. بالظبط، ومش لازم اه. اروح لل 25 وال 30 مجموعه في الاسبوع. ممكن العب طبعا. ولا اروح زي ما ليل ماكدونالد والناس التانيه عايزه تلعب 8 و10 مجاميع بس كلهم اه للفيلير. اه. ليه؟ امم. اخد هم المتوسط. بياخدوا الاكستريمز قوي، يمكن برضو كمان بالظبط. عشان في ما بينهم ديبيت، فبتبقى الموضوع فيه يعني خناقه بالظبط جامده. كده. نيجي هنا بقى يعني اهم حاجه في الليكتشر بتاعت النهارده. ويا جماعه معلش هو الكلام ممكن يبقى مجعلص شويه، مش شرط الواحد يحفظه كله. يعني الحاجات دي على الموليكولر ليفل والسيلولار ليفل، فالحاجات دي ان ديبث قوي، يمكن حتى ليها علاقه كمان بالجيناتكس والبايوكيمستري وما الى ذلك.
يمكن حتى طلبة الطب بيطفشوا من الحاجات دي. فالحاجات دي يعني هي ممكن ناخدها للعلم بالشيء. طبعا اللي هيحفظها ويتمعن فيها قوي هيبقى فاهم اكتر قوي، ولكن على الاقل لازم نعرف زي الهيدلاينز بتاعتها عشان يبقى عندنا فكرة بس. البناء العضلي عامل ازاي، تخليق البروتين في العضلة عامل ازاي. وكمان الجزئية اللي احنا هنشرحها دي يمكن هتشرح لنا حاجات كتير قوي، يعني عن الدي ان ايه، ازاي الدي ان ايه بيدي اوردرز في الجسم. يعني ازاي الدي ان ايه او الشخص يقول لك دايما انت الجينوم بتاعك او الدي ان ايه بتاعك، الكروموزومات بتاعتك فيها كل حاجة عنك، فيها كل خصائصك، لون شعرك، عينك، كل حاجة بقى تتخيلها، معدل النمو العضلي بتاعك، الشكل بتاع العضلات بتاعك، كل حاجة بتبقى متسيفة في الدي ان ايه. فاحنا عايزين نعرف يعني ايه اصلا متسيبه في الدي ان ايه. يعني ايه متسيبه في الدي ان ايه دي؟ والدي ان ايه ده مثلا زي الفلاشه ولا هو بيبقى ايه بالظبط؟ عشان يعني ازاي بقى بنترجم النقطه دي. هنخش الاول حاجه. طبعا احنا عارفين ان الجسم فيه عمليتين شغالين طول الوقت، طول الوقت في عندنا لا استنى عليا، ما الانابوليزم تفوتليش والكاتابوليزم. الصورة استنى، انا جاي اللي النهارده قبل اتعلم صح. ونستفيد. ما لا مش احنا تفوتليش اللي الصورة نتعلم منك. الأولانية. حبيبي، احنا ما دي تفوتليش ده الصورة الصورة دي انا حطيتها الأولانية. تخض في الاول، وبعد كده اه، يعني نفصصها بقى قدام. طب هنفصص يعني، طيب بس ماشي. اه ان شاء الله. طيب يعني طبعا الصورة اللي قدامنا كل دي. واحد داخل البودكاست ده هدفعه فلوس على باب البودكاست على المعلومات اللي هو على المعلومات اللي هو هيسمعها. يعني والله يا باشا ده هذا من بعد ما عندكم يعني. حبيبي ربنا يديك الصحة، اتفضل. احنا عندنا في الصورة دي طبعا فيها جعلصة كتير ورموز كتير وبتاع، بس يعني اختصارا كده يا جماعة، شايفين الام تور ده؟ هو ده الحاجة الحلوة اللي احنا عايزينها وعايزين نكتبها وعايزين نمشي معاها. يعني دي الحاجة اللي احنا عايزينها النهاردة، ونشوف ازاي هنشغلها وازاي هنحفزها. الجانب التالي هتلاقي فيه فوكسو، دي المركب ده، الكلمة دي هي دي الوحشة اللي مش عايزين نقرب لها ونبعد عنها خالص، لأن دي بتؤدي لإيه؟ بتؤدي للبروتين ديجراديشن أو إن يحصل تكسير بروتين. إحنا اللي عايزينه إيه؟ عايزين بروتين سينثيسيس. كده كده الجسم على طول في حالة ميتابوليزم. الميتابوليزم بينقسم لحاجتين، عندنا الانابوليزم والكاتابوليزم. الانابوليزم اللي هو البناء، والكاتابوليزم الهدم. برضو العمليتين دول شغالين طول الوقت في الجسم. والكاتابوليزم عامة مش بيبقى يعني لما يقول لك ان في عملية كاتابوليزم بتحصل في جسمك، ده مش معناه ان جسمك ماشي في طريق وحش ولا مثلا بيعمل حاجة غلط او مثلا بيضعف او بيحصل له حاجة. لا، ده الكاتابوليزم ده اساسي، علشان برضو يعني السيل دايما او اي خلايا في الجسم بيبقى ليها مرحله زي البني ادم كده، يكبر وبعدين يعدي الطفوله ويبلغ ويبقى صبي، يبقى مش عارف شاب، يبقى رجل شيخ، وبعدين يموت. السيلز بتمر بنفس المرحله كمان. يعني برضو السيلز بيبقى ليها دوره حياه، وفي الاخر بيحصل لها حاجه مثلا زي الابوبتوزيس، او ان هي زي بتفرتك بعضها وتفرقع كده اهو، وبتيجي بقى ايه زي شويه حاجات من الاميون سيستم او جهاز المناعه تكنس مكان السيل دي، وتلم ايه زي البقايا الحطام من الخليه دي. ليه بيحصل كده؟ علشان يحصل عمليه الريجنريشن وتطلع سيل تانية احسن مكانها وتقوم بالشغل افضل. لو ما حصلتش العملية دي والخلية ما ماتتش في الميعاد المحدد ليها، ان هي لازم خلاص تضمحل ويطلع واحدة مكانها او كده، بتخش في مشاكل تانية بقى. ممكن نخش بقى في حاجات زي الكانسرز وما الى ذلك. فالصح ايه؟ ان الخلية بتطلع تاخد دورة حياتها، وبعد كده ايه تروح لحالها ويجي بدلها ويحصل ريجينيريشن، والعملية دي تبقى مش موجودة على طول. فعملية الكاتابوليزم مش حاجة وحشة، بس عندنا في العضلات ما بنبقاش عايزينها، لان احنا عايزين ايه عكسها؟ احنا عايزين انابوليزم، عايزين هايبرتروفي، عايزين ضخامه عضليه. ده هدف البادي بيلدر الاساسي. فبالنسبه للبادي بيلدر الكاتابوليزم ده حاجه سيئه جدا. طيب ايه اللي بيعمل في المصل الانابوليزم بقى والكاتابوليزم؟ هي دوره برضو شغاله طول الوقت اوتوماتيك. عندنا المصل بروتين سينثيسيس او تخليق البروتينات داخل العضله، وعندنا المصل بروتين ديجراديشن او تكسير البروتينات داخل العضله. الاثنين دول شغالين طول الوقت. الاثنين دول المعادله دول بيعملوا حاجه اسمها المصل بروتين تيرن اوفر. او الاجمالي بقى بتاع المعادله دي لو عملنا الاثنين جمعناهم على بعض لازم تطلع بالايجاب. يعني معدل السينثيسيس يبقى اعلى من معدل الديجراديشن. لو ضمننا النقطه دي هيبقى اول حاجه ضمناها ايه؟ ان احنا مش هيحصل بريك داون للمصل اللي احنا جبناه. ولو ضمناها اكتر كمان هنضمن ان احنا هنعمل بيلدينج المصل زياده على الحجم اللي اوريدي عندنا. فاهم حاجه ان احنا نبقى ضامنين ان احنا دايما عاملين ماسل بروتين سينثيسيس.
نخش بقى لنقطة ازاي اصلا بيحصل تخليق البروتين. طبعا البروتينز دي مش موجودة في الجسم لغرض الماسلز بس، لا البروتينز يعني تقريبا كل حاجة في الجسم قائمة على البروتين. يعني الانزيمز مثلا الهاضمة في الجسم واللي ليها وظائف كتير جدا بتبقى اصلا شوية بروتينز شوية بيبتايدز سلاسل كده من الاحماض الامينية متجمعة مع بعضها بتعمل وظيفة معينة. الهرمونز مثلا نفسها بتبقى برضو من البروتينز. حاجات كتير جدا بتبقى معموله من بروتينز. البروتينز حتى بتبقى جوه الجسم عامله زي الميكروباص او وسائل المواصلات، يعني في بروتين ترانسبورترز. يعني مثلا التستوستيرون مثلا في الجسم بيلزق في الالبيومين. الالبيومين ده بيبقى فايدته ايه؟ هو زي الميكروباص بتاعه. التستوستيرون مثلا هو ماسك في الالبيومين بيبقى في حاله ان اكتف، لازم يبقى في الفري فورم وينفصل عن الالبيومين عشان خاطر يقدر يعمل التاثير بتاعه. فطول ما هو لازق في حاجه دايما البروتينات الجلوبولينز والبروتينز اللي هي الجزيئات اللي بتمسك في هرمونات معينه بتبقى بس شغاله علشان تنقلها من مكان لمكان، او تعديها مثلا من جدار خلوي معين من بره لجوه ولا من جوه من بره. فبتحصل الترانسبورترز دي بتبقى برضو احد فوائد البروتين موجوده في الجسم. فالبروتين عامه مش مجرد للماسل بيلدينج، ولكن هو كل وظائف الجسم تقريبا قائمه عليه. فكل خلايا الجسم لازم بتصنع بروتين بطريقة معينة لمليون سبب بقى. بروتين هنعمله للعضلات ولا هنعمله الانزيم ولا الهرمون ولا الكذا. الخلايا في الجسم كلها لازم بتصنع بروتينز. وفي دايما اماكن في الخلية بتبقى مسؤولة عن عملية تصنيع البروتين دي. احنا عندنا الخلايا الحيوانية زي اللي ظاهرة قدامنا دي، او اللي بيسموها الهيومن سيل او الانيمال سيل. ليها برضو يعني في الزولوجي بيسموها السيل ثيوري، او يعني النظريه بتاعت السيل. اللي هي زي ما احنا شايفينها بيبقى فيه بقى الاعضاء او بيسموها العضويات اللي موجوده جوه الخليه زي ما احنا شايفينها. اهم حاجه في الخليه طبعا ايه؟ يعني زي كأن الشمس والكواكب بتلف حواليها. اهم حاجه في الخليه ايه؟ او الشمس بتاعت الخليه ايه؟ النيوكلياي اللي هي اللي موجوده، النواه بتاعت الخليه. ليه دي اهم حاجه؟ لان دي اللي جواها الدي ان ايه. دي اللي جواها الحمض النووي اللي فيه كل حاجه موجوده في الجسم. وبالتالي هي دي الهيد كورتر او ال زي ما نقول مركز القياده اللي بيدي الاوردرز للخليه. وهو الدي ان ايه ده اللي مكتوب جواه الاوردرز اللي هنستخدمها عشان نخلق بروتينات معينه في الخليه. تمام. ممتاز جدا. احنا عندنا لو بصينا هنا هنلاقي الناحية الشمال دي الشكل الخلية العادية اللي موجودة في أجسامنا. ولكن الخلية العضلية طبعا يعني ساينتفكالي ما بنسميهاش ماسل سيل قوي، بنسميها ماسل فايبر فيبريل. ده الأصح يعني كترمينولوجي، ولكن برضو لو سميناها ماسل سيل ما فيش مشكلة. هي مش شبه بقية الخلايا قوي ولكن متشابهة في حاجات كتير. لو بصينا على اليمين هنلاقي مثلا برضو فيها ميتوكوندريا. ميتوكوندريا موجودة هنا برضو. الميتوكوندريا اللي هي بتبقى بتصنع بيسموها الباور هاوس اوف ذا سيل، او هي بيت الأساسية اللي الطاقه. بتولد الطاقة. تمام. الميتوكوندريا دي مهمة جدا. هتلاقيها برضو موجودة في الماسل فايبرز. هتلاقي برضو عندنا الساركوليما دي مش الساركوليما موجودة مش موجودة في السيلز العادية، ولكن ده الغشاء اللي بيبقى موجود على الحزمة العضلية. ده هنلاقيه في الماسل فايبرز بس، او ناحيه الماسلز بس، مش هنلاقيه في بقيه الخلايا. عندنا بقى هنلاقي حاجات برضو موجوده كده كده في كل الخلايا، منها برضو الخلايا العضليه زي الساركوبلازميك ريتيكولم. هنلاقي في حاجات كتير متكرره. الحاجه اللي عايزين بس نركز عليها ان في الخلايا العضليه في حاجه اسمها الساركوبلازم، وفي الخليه العاديه بيبقى اسمها السيتوبلازم. تمام. يعتبروا الاثنين نفس المفهوم. هي لو بصينا هنا مثلا السيتوبلازم ده عباره عن ايه؟ عباره عن الجزء اللي عايم فيه بقيه الاعضاء بتاعه الخليه. هي عباره عن المحتوى المائي بتاع الخليه. نفس الكلام ده بيبقى جوه الالياف العضليه او الليفه العضليه. بينها بيبقى فيه الساركوبلازم اللي هم كانهم عايمين وسطيه. طبعا الواحد مش هيحس ان عضلاته عباره عن ميه، يعني انت بتمسكها تحسها انها طف كده ومليانه، ولكن هي يعتبر كلها ميه. الميه اصلا بتبقى متخزنه في ايه؟ في الساركوبلازم بتاع العضله، اللي بيضم بقى حاجات كتير. يعني مثلا احنا لما الواحد البلاد جلوكوز بتاعه بيزيد بنبقى عايزين الجلوكوز اللي في الدم ده بقى نطبقه ونستفه ونعينه في الدولاب. فعلشان نطبقه ونستفه بنضطر نجمع وحدات الجلوكوز ونربطها ب H2O، نربطها بميه ونعمل عمليه الجلايكوجينيسيس او
عمليه تخليق الجلايكوجين اللي جوه العضله، بان احنا لما الانسولين يرتفع بيجي مدخل الجلوكوز جوه العضله، مستفه ومربطه بواسطه الميه وعمله جلايكوجين. تمام. الجلايكوجين ده اتخزن فين؟ اتخزن في ساركوبلازم العضله. طب ده هيعمل لنا ايه؟ هيعمل لنا حاجه اسمها ساركوبلازميك هايبرتروفي، احد انواع الهايبرتروفي اللي ممكن تحصل في الخلايا العضليه. يعني احنا عندنا الاهم ايه اللي بيحصل، واكتر حاجه بتحصل بصعوبه، وحتى عشان تروح بتروح بصعوبه، اللي هو ايه؟ اللي هو المايوفيبريلار هايبرتروفي. ان احنا عندنا المايوفيبريلز هنا اللي في الصوره في اليمين، ال البروتينات الانقباضيه الخيطيه اللي في العضله نفسها تزيد وتكبر. ده بيحصل، ده نوع من الهايبرتروفي المهم جدا، واللي كمان بيكسبنا سترينث. الساركوبلازميك هايبرتروفي ملوش تأثير عالي قوي في السترينث، ولكن بيفرق في الشكل بتاعنا، وبينفع البودي بيلدرز. وبيحصل بحاجات كتير. انت ممكن تاخد ستيرويدز تدخل شويه ميه في الخليه تعمل ساركوبلازميك هايبرتروفي. ممكن تاخد كرياتين وبحركه الفوسفات ايونز والحاجات دي تدخل لك ميه جوه الخليه تعمل لك ساركوبلازميك هايبرتروفي. ممكن لو دخلت شويه فات، يعني برضو قبل البطولات يقول لك بيعمل كارب لودنج ويعمل فات لودنج، عشان الحاجات دي برضو بتخش في المحتوى المائي بتاع الساركوبلازم بتاع العضله تعمل ساركوبلازميك هايبرتروفي. دايما برضو نبقى عارفين ان الساركوبلازميك هايبرتروفي مش دايم، يعني يوم رايح يوم جاي. ممكن يمشي بسهوله جدا ان شويه ميه. انما المايوفيبريلار هايبرتروفي او البروتينات نفسها بقى دي ما بتروحش بسهوله وما بتجيش بسهوله. دي بتحتاج فتره طويله، ده اللي بيسموه العضل المعتق القديم. ده بتيجي على مدار وقت طويل جدا ممكن نقعد نبني فيها. وعشان تتهدم برضو بيبقى الموضوع صعب، ان الجسم يكسر الامينو اسيدز دي عشان يولد منها طاقه. ما بيعملش كده غير في الظروف الحرجه. فاللي احنا عايزين نعرفه دلوقتي اختصارا ان احنا عندنا نوعين من الهايبرتروفي. ايه هو الهايبرتروفي ده؟ دي احد اليات التكيف الخلوي اللي بتحصل بالجسم علشان خاطر يتكيف على تأثير واقع عليه ممكن يكون بيهدد بقائه. فبيحصل الهايبرتروفي اللي هي في العضلات بيبقى ليها نوعين، في الساركوبلازميك وفي المايوفيبريلار هايبرتروفي. البادي بيلدر محتاج ايه؟ البادي بيلدر محتاج الاثنين، لان هو محتاج الشكل، دي اهم حاجه عنده. ممكن مثلا لو واحد بيلعب سترينث تريننج ما يبقاش مهتم قوي بالساركوبلازميك هايبرتروفي، ولا عايزه بروتينات انقباضيه علشان خاطر يدي اعلى قوه كونتراكتيليتي للمصل، يدي اعلى فورس يقدر يرفع بيه الاوزان. انما شويه الميه اللي في العضله مش هيعملوا الموضوع ده. فبيبقى اهم حاجه عنده ان هو يحصل هايبرتروفي في المايوفيبريلز بتاعته. تمام. ممتاز جدا. نيجي هنا بقى بعد ما احنا بصينا على الشكل بتاع العضلات. طبعا هتبصوا هنا احنا عندنا العضلات الهيكليه من العضل، احد العضلات اللي في الجسم الثلاث انواع اللي هي بتبقى ستاريتد، بتبقى متخططه زي ما احنا شايفين كده في خطوط كتير. الخطوط دي هي اللي بتبقى راجعه لنظريه السلايدنج فيلامنتس، او اللي هي تزحلق الخيوط على بعضها، النظريه بتاعت انقباض العضله اللي هي ارجحهم صحه حتى الان يعني. اللي احنا عارفينها ممكن نكون درسناها في الاحياء كتير جدا، اللي هي بتاعت الخيوط الاكتين والميوسين اللي بيتشدوا على بعض يقفلوا على بعض ويحصل انقباض العضلي. احنا هنا ممكن نقدر نشوف الخيوط دي طبعا في كذا نوع بروتين تاني في العضله، لكن الاكتين والميوسين هم المسؤولين الاساسيين عن عمليه الماسل كونتراكتيليتي. وطبعا بيبقى بمساعده بعض الايونز منها الكالسيوم ايونز مثلا. يعني الكالسيوم ايونز بتطلع زي خطاطيف كده تطلع تربط ما بين الاكتين والميوسين فتشدهم على بعض فيحصل عمليه السلايدنج فيلامنتس دي. فمثلا ممكن احنا لو حصل مثلا ديفيشنسي عند شخص في الكالسيوم، او ايا كان الالكترولايتس والكهربيات الموجوده في الجسم، صوديوم بوتاسيوم اي حاجه من الحاجات دي، ممكن بقى يخش في كرامبات، ممكن تاثر حتى على القدره بتاعه الانقباض بتاع العضل. يعني مثلا واحد زي إيريك هيلمز كان عامل زي ريسيرش على قده كده بيتكلم عن الكافيين. يقول لك انت لو اخدت 300 مللي جرام من الكافيين او اكتر، ده بيساعد في الكالسيوم موبيليتي في الجسم، يزود حركة الكالسيوم شوية، وبالتالي هيأثر على الماسل كونتراكتيليتي والعملية بتاعت الأكتين والميوسين دي. فبيقول لك انت ممكن تاخد الموضوع ده يفيدك جدا في ان انت ليفت هيفير او تجيب ريبيتيشنز اكتر. فبالتالي ساعات بعض الناس بتلجأ للكافيين الموضوع ده. بنحاول بقى احنا نسخر كل الحاجات اللي نقدر ندخلها من بقنا في الاتجاه ده عامة عشان احنا نعمل هايبرتروفي. تمام. تمام زي الفل. تمام، نخش بقى على السلايد اللي بعدها. احنا عندنا طبعا
النقاط اللي احنا هنتكلم فيها اساسيه، اللي هي بتاعه الماسل بروتين سينثيسيس، ازاي هنخلق بروتين في العضله. ان زي ما قلنا الماسل بروتين سينثيسيس لازم يبقى اعلى من البريك داون، يعني معادله الماسل بروتين تيرن اوفر تبقى ايجابيه بالبوزيتيف في النهايه. طيب بيحصل عندنا كذا عمليه بقى. بيحصل عمليه الترانسكريبشن، وعمليه اسمها ترانزليشن، وعمليه اسمها او بعد لما بيحصل الترانزليشن بيحصل بقى ان يبدا يحصل ترتيب للاحماض الامينيه ويحصل لها سيكونس معين. وزي ما احنا عارفين البروتينات ما هي الا شويه احماض امينيه متجمعه مع بعضها. تمام. نفسر الموضوع ده بقى، نخش فيه بس هيحتاج تركيز شويه. اول حاجه احنا عندنا نعرف الهيومن دي ان ايه ده عباره عن ايه يعني. الدي ان ايه ده طبعا موجود فين؟ موجود في النواه بتاعه الخليه، اهم مكان في الخليه، وهو اللي فيه الدي ان ايه. زي ما احنا شايفين الدي ان ايه بيبقى عباره عن دبل هيليكس او تو ستراندز كده، زي خيطين مع بعض كده لافين على بعض، زي ما احنا شايفين عاملين زي المروحه، فبيسموها دبل هيليكس. اول ناس اكتشفته كان في عالمين، واحد اسمه واتسون وكريج، اكتشفوه من فترة طويلة جدا، وهم اللي اكتشفوا الشكل بتاع الدبل هيليكس ده. ده طبعا بقى كان بداية العلم بتاع الجيناتكس، وكان ثورة كبيرة جدا يعني. اللي احنا شايفينه هنا الدي ان ايه ده عباره عن ايه يعني. اصلا البني ادم ده يعني، حتى في ناس يقول لك الحياه بدات على الكره الارضيه ازاي. فدايما هتلاقي كل الثيوريز بترجح ان مثلا في اللي يقول لك في نيزك خبط كان عليه جزء من الار ان ايه مثلا. اللي يقول لك مثلا مش عارف الالترا فايولت ريز نزلت على الغلاف الجوي مع سنين معينه، فبدات تطلع امينو اسيدز او تطلع نيتروجين، ويكون لك امينو اسيدز وما الى ذلك. في النهايه الموضوع بيرجع ايه؟ ان اي مركب عضوي، عضوي يعني ايه؟ يعني بتدب فيه الروح. اي مركب عضوي، طبعا مش قصدي يعني بتدب فيه الروح عامه، ولكن المركبات العضويه او الاورجانيك مولكيولز اساسها ايه؟ اساسها ان يبقى فيها كربون. طيب ضمننا الكربون، والكربون عندنا ايه تاني محتاجينه؟ محتاجين ان احنا نطلع الامينو اسيدز اللي هي بتكون ايه؟ بتكون جزيئات البروتين. نكون بروتينات، نعمل ايه؟ بروتين مع بروتين مع بروتين. ممكن نعمل لنا تيشو، نعمل لنا بقى كبد، كلى، ماسلز، ايا كان. اي من الحاجات دي عباره عن ايه؟ بروتينات هنجمعها مع بعضها ونقفل الخلايا مع بعضها ونعمل تيشوز. تيشوز كتير مع بعضها تعمل اورجان، الاورجان كذا اورجان مع بعضها يعمل لك بني ادم زي اللي احنا زينا يعني كده. ففي البدايه خالص الموضوع بيرجع بايه؟ بيرجع للجزء الصغنطط خالص اللي هو الدي ان ايه زي ما احنا شايفينه. بيبقى مكون من ايه؟ لو احنا بصينا هنا هنلاقي فيه وحده فوسفات، وحده فوسفات لازقه في مركب شوجر، يعني بالظبط بالظبط سكر. تمام. ولازق فيه من الناحيه الاخيره قواعد نيتروجينيه، دي قاعده نيتروجينيه بنرمز لها بقى. كل اسم للامينو اسيدز بنرمز له بحرف. يعني مثلا الادينين بنرمز له بايه؟ الثيامين بالتي، السيتوزين، الجوانين، الحاجات دي كلها بنرمز لها بالحرف الاولاني بتاعها. طيب الحاجات دي بالظبط، لو احنا نرجع لو مثلا الناس اللي مثلا بتدرس بدايات البروجرامينج مثلا بتاعت الكمبيوتر او كده، بنلاقينا عارفين مثلا ان الكمبيوتر في البدايات جدا بيبدا باينري نمبرز، يعني او اللي هو ايه، بيفهم لغه الزيرو 1 1 0 1 0. عارفين عارف انت الموضوع ده، اللي هو ايه، بيترجم الاوردرز كنت جواه جامد جدا في بصفر البروجرام. وواحد يعني هو. اه. فنفس الكلام ده بالظبط. يعني احنا لو الكمبيوتر ادى مثلا امر صفر واحد واحد صفر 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 واحد صفر واحد، ايا كان بقى دي ايه، ده بيترجم لامر معين، يترجم لحاجه معينه. نفس الكلام ده بيحصل جوه الجسم. الصفر واحد في الجسم بقى بنرمز لها بايه؟ بنرمز لها بالاحماض الامينيه اللي هي الاي، التي، السي، الجي. ترتيبات الحاجات دي مع بعضها بتؤدي لترجمة لأحماض أمينية معينة. طيب كده كده الدي ان ايه بتاع الانسان بيبقى عباره عن الخيطين دول. طبعا الجنب اللي هو الشريط نفسه، الشريط بيبقى مكون من ايه؟ من الفوسفات والجزيء بتاع الشجر. انما السلالم اللي في النص دي بتبقى ايه؟ بتبقى القواعد النيتروجينيه اللي بتربط ما بين الشريطين بتوع الدي ان ايه. تمام. طيب لازم ان دايما كل قاعده نيتروجينيه بيبقى ليها القاعده الكومبلمنتري ليها، اللي ما ينفعش تتربط غير بيها هي بس.
يعني الادينين لازم يمسك في الثيامين، مستحيل يمسك مثلا في سيتوزين، لا مستحيل. لو حصل اي غلط في ترتيب القواعد النيتروجينيه على طول، ده ممكن يؤدي لايه؟ يؤدي لميوتيشنز، يؤدي لطفرات ممكن تؤدي لبلاوي كتير بقى زي الكانسرز وما الى ذلك. فلازم القواعد النيتروجينيه تبقى الادينين ماسك مع الثيامين، الجوانين ماسك مع السيتوزين، كل دول لازم يبقى بالترتيب ده. ما ينفعش واحد يمسك مع واحد مش بتاعه، تمام؟ زي ما احنا شايفين كده بيبقى الخيوط بتاعت الدي ان ايه لفه على بعضها كده، وبينهم القواعد النيتروجينيه زي السلالم، تمام؟ بتترجم بقى ايه؟ لكودز معينه. طيب احنا عرفنا كده ده جزيء الدي ان ايه اللي بيبقى موجود جوه النواه بتاعت الخليه، اللي هي برضو موجوده في الخلايا العضليه، بيبقى فيها برضو نواه، والنواه دي متخزن فيها الدي ان ايه. طيب ازاي الدي ان ايه بيحمل بقى الشفره الوراثيه بتاعتنا، وازاي يحمل المعلومات بتاعتنا؟ هنفهم ده بقى لما نفهم عملية تخليق البروتين في العضلة وفي الخلايا عامة. ده هيوضح لنا ازاي الدي ان ايه بيدي اوردرز للخلايا عشان تخلق شيء معين. ازاي ده بيحصل بقى؟ ان احنا مثلا نفترض احنا عندنا جزيء الدي ان ايه ده، عندنا في حاجات تانية، حاجه اسمها الار ان ايه. الار ان ايه ده عباره عن ايه؟ عباره عن خيط واحد بس مش خيطين. يعني احنا عندنا الدي ان ايه عباره عن زي مروحه كده لفه على بعضها، دبل هيكس، انما الار ان ايه بيبقى عكس ذلك، بيبقى خيط واحد بس. برضو معلومه، الدي ان ايه ميزه، في ميزه حلوه جدا، ودي حاجه مهمه جدا للبقاء بتاعت البني ادم، واللي بتبوظ عنده الخاصيه دي بيتعرض لكانسرز والمشاكل كتير جدا. ايه الخاصيه دي؟ ان الجسم دايما مسيف الكودز اللي موجوده دي. لو مثلا نفترض ان عندنا حصل اي مشكله نتيجه تعرض لاشعه معينه، ولا اكلت حاجه معينه، ولا ادويه معينه، ايا كان، حاجه تؤدي لطفره، حاجه تؤدي لمصيبه. المصيبه دي ايه؟ ان مثلا القاعده النيتروجينيه، مثلا هنا عندنا الادينين والثيامين دول، الثيامين دي تروح مننا، تبوظ تطير لاي سبب، ولا يحصل فيها اي مشكله. الجسم على طول طالما الدي ان ايه عباره عن دبل ستراند او خيطين قريبين من بعض، دايما بيجي معوض بقاعده نيتروجينيه تنفع مع القاعده اللي موجوده، وتعوض القاعده اللي كانت ناقصه. فدايما الدي ان ايه بيصلح نفسه، هو دايما عنده امكانيه التعويض. لو الادينين والثيامين، الثيامين راح يجيب ثيامين تاني، هو عارف، هو حافظ ان الادينين بنلزق معاه ثيامين. لو احنا مثلا حطينا 10 ادينينات ورا بعض، هيحط قصادها 10 ثيامين، مش هيحط اي حاجه تانية، فبيقدر يصلح نفسه مع الوقت. انما الار ان ايه بيبقى ما قداموش واحد تاني يصلحه، فبالاسف الار ان ايه لما بيحصل فيه ميوتيشن ما بيقدرش نعكسه بسهوله. انما الدي ان ايه بتاع البني ادم بيبقى فيه دايما امكانيه ان هو يصلح نفسه، ويحاول قدر المستطاع يحد من الطفرات اللي ممكن تؤدي لهلاكه، تمام؟ طبعا احنا مثلا لو بصينا على الجزء بتاع الدي ان ايه ده، هنحس ان تتابع الاحماض القواعد النيتروجينيه دي، نحس ان كانها بتعمل كود. يعني A C G G T T C G، نحس ان هي بتعمل كود. كل قاعدة من دول بترمز لحمض أميني معين. طيب احنا لو بصينا هنا ازاي بنحصل بقى عملية المصل بروتين سينثيسيس، عندنا حاجه اسمها الار ان اي. الار ان اي زي ما قلنا ان هو شريط واحد بس. طب بيعمل ايه شريط؟ احنا عندنا لو بصينا فوق اهو جزيء الدي ان اي زي ما احنا شايفينه هنا اهو. طبعا الادينين رابط مع الثيامين، ثيامين رابط مع ادينين، جوانين رابط مع سيتوزين زي ما احنا شايفينه، بينهم الروابط اللي هي السلالم المعتاده. بيحصل ايه بقى؟ بتيجي انزيمات معينه تفك الجزيء بتاع الدي ان ايه ده عن بعضه، نخليه خيط وخيط، يعني كأن عملنا 2 ار ان ايه، بس ستيل برضو بيبقى ماسك في بعضه، ما بنسميهوش ار ان ايه، ولكن بنفصله كده، هو زي بنفكه عن بعضه عشان ناخد خيط منهم لوحده. الخيط اللي خدناه لوحده ده بيجي حاجه اسمها الار ان ايه تطبع على الخيط ده زي ما احنا شايفين. بايه بقى؟ باحماض امينيه او قواعد نيتروجينيه تماثل الخيط اللي موجود في الدي ان ايه. يعني بيخش خيط الار ان ايه، الادينين بيخش مع الثيامين. في هنا بقى بتتغير مثلا الاحماض الامينيه في الار ان ايه، ما بيبقاش بقى ثيامين، بيبقى عندنا بترمز باليو.
اللي عندنا اليوراسين بيبقى بدل الثيامين بيخش مكانه، يعتبر هنعتبره كأنه ثيامين، مفيش فرق. المهم ان اليو بيبقى مع الاي، والاي مع التي، والاي مع التي، والجي مع السي. معلش الموضوع بيلخبط شويه، ولكن الفكره ايه؟ الفكره ان احنا بناخد الخيطين بتوع الدي ان ايه اللي كل خيط فيهم عباره عن كود معين، وبنجيب الار ان ايه يمسك في خيط من خيوط الدي ان ايه وياخد الطبعه منه. بالظبط كأنه بياخد طبعة منه، لأن كل قاعدة نيتروجينية من خيط الدي ان ايه اللي احنا فكيناه دي هتماثل قاعدة نيتروجينية من خيط الار ان ايه اللي داخل ياخد الطبعة من الدي ان ايه. تمام. طيب الار ان ايه ده نوعه ايه؟ ده اسمه ام ار ان اي، اسمه حتى من اسمه بسيط جدا، اسمه ماسنجر ار ان اي، بيسموه الار ان اي الرسول. ليه رسول او ليه بيسموه ماسنجر ار ان اي؟ لانه هو جه دخل اهو على الدي ان ايه، دخل جوه النواه، خد منها الطبعه جوه النواه بتاع الخليه، وطلع بترتيبه معينه وسيكونس معين للقواعد النيتروجينيه، وهو خيط منفرد من الاي ار ان اي يطلع من النواه ويروح على المصنع اللي موجود جوه الخليه بقى اللي مسؤول عن تصنيع بقى البروتينات. طيب يعني ايه هيعمل الموضوع ده ازاي؟ هيجي بقى الجزيء بتاع الار ان ايه ده ويخش جوه الرايبوزومز. الرايبوزومز المصنع اللي بيصنع البروتينز بيخش جوه. طيب الماسنجر ار ان ايه دخل اهو، هو الرسول دخل معاه الرساله اللي واخدها من الدي ان ايه اللي جوه النواه، وداخل على المصنع عشان يقول للمصنع يا جماعه الترتيب بتاع البروتين اللي هنصنعه هو كذا، اي يو جي اي يو كذا. هو جايب بقى الاسطمبه وداخل بيها جوه الرايبوزوم. بيجي ايه بقى؟ بيجي واحد تاني اسمه الترانسفير ار ان اي، او اللي هو التي ار ان اي. التي ار ان اي بيجي بقى يعمل ايه؟ بيبقى عباره عن شايل حاجه اسمها كودونز. الكودونز دي عباره عن تتابعات للاحماض الامينيه. كل حمض اميني بيبقى بيترجم لاسم معين. يعني مثلا ايه، في صوره هنا اهي، عندنا مثلا احنا عندنا لو خدنا مثلا اليو يو يو، او مثلا عندنا اليوسين. اليوسين بيتكون من ايه؟ بيتكون لو احنا جمعنا الكودز دي مع بعضها، لو خدنا الثلاث قواعد دول مع بعض يطلعوا لنا الحمض الامين الفلاني، يطلعوا لنا مثلا الفالين، يطلعوا لنا الالانين، الجلايسين، الارجينين. بتبقى عباره عن كودز. لو دخلنا له الكود ده، لو لما المسن الار ان ايه الرسول يخش جوه الرايبوزوم ويبقى معاه الكود ده، بيجي حاجه اسمها التي ار ان ايه يمسك في الماسنجر ار ان ايه، وبيبقى عباره عن ثلاثه كودونز. هنخش نجيب صورته دلوقتي اهو. لو احنا بصينا هنا، احنا عندنا الريبوزوم اهو اللي هو البيربل دي المصنع بتاع البروتينات. تمام. اللي داخل جوه ده شايفينه اللي هو الخيط اللي بالازرق ده، واللي طالع منه قواعد نيتروجينيه كتير، ده الايه؟ ده الار ان ايه الرسول اللي جاي من النواه. جاي مع ايه؟ جاي بترتيبه معينه من الاحماض الامينيه وتتابع معين من الاحماض الامينيه والقواعد النيتروجينيه. تمام. طيب القواعد النيتروجينيه دي كمان مش هنسميها امينو اسيدز يعني، ولكن هنسميها نيتروجين بيزس. النيتروجين بيزس دي شايفين بقى التي ار ان ايه ده، جزيء التي ار ان ايه، تي ار ان ايه، تي ار ان ايه بيبقى عباره عن ايه؟ لو بصينا فوق هنا هنلاقي في كوره. الكرة الاورنج دي، الكرة الاورنج دي يعني ايه؟ دي يعني حمض اميني، يعني ميثيونين، يعني ليوسين، يعني ارجينين، يعني ايا كان. تمام. الكوره دي علشان نربطها، هو الفكره ان الاحماض الامينيه بنربطها كور مع بعضها كده اهو عشان نكون سلسله. السلسله دي تكون لنا ايه؟ جزيء بروتين. تمام. فاحنا بيجي بقى التي ار ان ايه يمر على الجزيء بتاع الار ان ايه بالثلاث كودونز اللي موجودين تحت دول. كل تي ار ان ايه شايل ثلاث قواعد نيتروجينيه، بيخشوا يربطوا في القواعد النيتروجينيه المماثله ليها في جزيء الام ار ان ايه. زي ما قلنا مثلا ان احنا عندنا الاي مع التي واليو مع الاي والجي مع السي، فهو اوريدي واخد كود من النيوكليوس بتاعت الخليه، واخد الكود وجاي هنا جوه المصنع يديلهم الامر يصنعوه بالشكل الفلاني بتتابع الكود اللي هو واخده نفس الطبعه. هو هنا بقى التي ار ان ايه
بيربط في المماثل ليه اللي موجود من الام ار ان اي. طيب بيجي بقى كل تي ار ان اي تيجي رابطه، ومعاها الكره بتاعتها، تيجي اللي بعدها تربط ومعاها الكره اللي بتاعتها يقعدوا يعدوا بالدور كده اهو لغايه لما يكونوا لنا سلسله. السلسله دي تعمل لنا جزيء بروتين. جزيء البروتين ده بقى يا اما احنا عايزينه بقى كماسل بروتين، ولا عايزينه مثلا لانزيمز، ولا عايزينه اي هرمونز ايا كان، بناخده بقى نوظفه زي ما احنا عايزينه. بس هي الفكره عباره عن ايه؟ ان احنا ببساطه جدا الدي ان ايه في الخريطه بتاعت الجسم كله، في كل القواعد النيتروجينيه اللي بتطلع بقى تتابعها ده بيؤدي ايه؟ بيؤدي لاوامر معينه. الاوامر دي بننسخها بواسطه الام ار ان اي، بيخش ياخد النسخه ويوديها للرايبوزوم. لما يوديها الرايبوزوم بيجي له التي ار ان اي اللي بيبقى محمل باحماض امينيه معينه. بس عشان نربطها في سلسله ونعمل جزيئات بروتين لازم ينزل بالتتابع بالثلاثه كودونز دول على الام ار ان اي، ياخد الطبعه بالدور كده لغايه لما يخلقوا جزيء البروتين اللي احنا عايزينه. عارف الموضوع معقد جدا يعني، انا بحاول قدر المستطاع اوضحه. هو الموضوع صعب جدا جدا انا بس عارف جميل هو. جدا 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 طبعا. يعني مفيش اصلا، هو يكاد طبعا. يكون مفيش شرح بالعربي بالاسلوب ده وبالطريقه دي. هو الناس ما يعني هي الجيناتكس اصلا تحس ان الناس بتشمئز منها كده، ما اعرفش ليه، بس انا بحبها قوي الصراحه. يعني احنا عندنا لو رجعنا للصوره تاني هنا هنلاقي بالظبط الجزيء دي ان اهو رحنا فكينه عن بعضه علشان ناخد خيط لوحده نستفرد بيه ونلزق فيه ار ان ايه ياخد منه الطبعه. تمام. فجات الار ان ايه خد منه الطبعه اهو ودخل بيه جوه على الرايبوزومز وعمل عمليه اسمها ترانزليشن. وبيحصل ايه؟ ان هو يبدا بقى يربط لنا احماض امينيه سلسله في بعضها. يعني الميت ده مثلا اختصار ميثايونين، يربط بقى ميثايونين في مثلا جلايسين في ارجينين، يجوا مطلعين لك حاجه معينه. يعني مثلا الكرياتين مثلا على ما اتذكر كان بيبقى ارجينين وجلايسين وميثايونين، لو ربطنا الثلاثه مع بعض يطلع لنا جزيء الكرياتين. كل حاجه بقى بتتربط مع بعضها تطلع لك حاجه معينه. فده باختصار الموضوع بقى يعني هي طبعا الواحد ما بيحسش بالليله دي كلها، ولكن عمليه الماسل بروتين سينثيسيس بتبقى معقده جدا. وطبعا اي خلل يحصل في الحاجات دي ممكن يؤدي لطفرات ولبلاوي كتير جدا. تمام. فاحنا برضو نعيد تاني الموضوع. عندنا جزيء الدي ان ايه بيخش في عمليه الترانسكريبشن، ويجي الام ار ان ايه ياخد منه الطبعه اللي هو الار ان ايه اهو، يجي داخل برضو بقى على الرايبوزوم ويخلق لنا جزيء البروتين. تمام. كده بقى احنا يعني اتضح لينا ان العمليه بتاعت المصل بروتين سينثيسيس وازاي بتحصل. طبعا مش شرط نحفظ الحاجات دي كلها، ولكن نبقى عارفين حتى ان النواه هي مصدر الاوامر، الريبوزوم هو مصدر تخريج البروتين جوه الخلايا. تمام. في حاجات بقى احنا عايزينها عشان تحفز العمليه دي، وفي حاجات بتحفز الحاجات اللي احنا عايزينها عشان تحفز العمليه دي. تمام. فعشان ايه نخش في الموضوع ده؟ احنا عندنا هنا بقى ايه، نرجع للصورة معلش هي ممكن ما تكونش واضحة قوي، بس زي ما احنا شايفين هنا الموضوع الاساسي يعني اللي هو الام تور. الام تور ده طبعا هي اكتشفوها صدفة، يعني هم اصلا كانوا عايزين يشوفوا دواء بتاع اسمه رابامايسين بيأثر ازاي. فلقوه الرابامايسين ده بيروح في مكان معين يتارجته، فاكتشفوه بالصدفة ان حاجة اسمها الام تور اللي هي اختصار الماماليان تارجت اوف رابامايسين. ماماليان يعني اللي جايه من الماملز او الثدييات، حاجه موجوده في اغلب الثدييات ومسؤوله عن عمليات كتير جدا في الجسم زي ما احنا شايفين هنا. السيل سرفايفل وعمليه الريجنريشن والسيلولار جروث والبوليفريشن والديفيجن والترانزليشن، كل الحاجات دي بالام تور بيتدخل فيها. وبنحتاج طبعا بقى عشان نحفز الام تور احنا هنبقى عايزين ايه؟ زي ما احنا شايفين هنا هنلاقي، ثانيه واحده معلش يا كابتن عشان تقريبا الماوس فصل. ايوه. ولا يهمك. عندنا هنا لو في حاجه طبعا مش واضحه ولا حاجه عشان عارف انا بهري كتير لا ففرملني. لا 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 لا، ممتاز جدا. ده انا مبسوط من حته الانرجي الاي تي بي اللي دخل على الام تور والليوسين اللي دخل على الام تور ده، يعني اه اهميتهم اه كبيره جدا. طبعا طبعا. احنا عندنا هنا لو هنبص هنلاقي ايه اللي إيه الحاجات الاساسيه. يعني احنا عايزين نبني نبني عماره، هنحتاج مواد البناء بتاعتنا اللي هتترجم في العضلات ايه؟ اكيد البروتينز. والبروتينز هتترجم لايه؟ الامينو اسيدز. ايه اهم الامينو اسيدز عندنا؟ طبعا البروفايل كبير جدا في الاسينشال والنون اسينشال. زي ما احنا عارفين النون اسينشال ما بنلاقيهم بوفره ومش مهمين قوي،
ويعني ايه ممكن الجسم ممكن يصنعهم. الاسينشال بيبقوا مش متوفرين، ولازم بتلاقيهم في السوبر بروتينز زي ما بيقولوا، او اللحوم بقى التقيله والحاجات دي، عشان نلاقي فيها الاسينشال امينو اسيدز، والجسم ما بيقدرش يصنعها. وفي منهم كمان اهم اسينشال امينو اسيدز ايه، اللي هم الثلاثه ذو السلاسل المتفرعه، اللي هم البرانش تشين امينو اسيدز، اللي هم اللوسين والايزولوسين والفالين. اللي اهم واحد فيهم كمان ايه، اللوسين. ليه اهم واحد اللوسين؟ لان اللوسين لما بندخله بكم معين، والكم ده نقدر نحققه لو احنا بناخد الريكومندد بروتين انتيك لينا، سواء كناس ويت ليفترز. طيب اللوسين بندخله لغايه ما يوصل لمستوى معين اسمه اللوسين ثريشولد، او الحد الاقصى اللي بيوصل عنده اللوسين لتركيز معين، يبدا ياثر على عمليه الامتور دي، يحفز الامتور، فتبدا عمليه الماسل بروتين سينثيسيس. لان الامتور نفسه بيحفز الكومبلكسز اللي موجوده تحت دي. طبعا دي رموز لاسماء طويله جدا، مش شرط نحفظها ولا حتى يعني نسمع اسمها، ولكن احنا عايزين نعرف ان اللوسين من احد الحاجات اللي هتحفز الامتور، اللي هيحفز ايه، اللي هيحفز عوامل البناء اللي تحت دي، اللي هتزود الماسل بروتين سينثيسيس. تمام. ومش شرط كمان الامتور لما يتحفز يبقى عشان بناء عضلي بس، لا، هو ليه حاجات كتير جدا. هو الامتور ده يعني من غيره بني ادم يموت، يعني ده مهم جدا. تمام. نخش بقى على الحاجات، ممكن ايه الحاجات الاكتيفيتورز اللي بتاثر على الام تور. عندنا مثلا الاي جي اف 1، انسولين لايك جروث فاكتور 1. طبعا الاي جي اف 1 ده يعتبر الدراع اليمين بتاع الجروث هرمون في الجسم. يعني الجروث هرمون لما بيفرز بيروح على الكبد وتخش في عمليه كده بايوكيميكال معقده شويه، يطلع لنا الاي جي اف 1. الاي جي اف 1 هو اللي بياخد فتره ممتده المفعول اكتر في الجسم، وبيعمل تاثير تقريبا على كل الخلايا. يعمل تاثير على الكوندروسايتس، الخلايا بتاعت الغضاريف، الاوستيوسايتس بتاعت ال العظام، يعمل على التاثير على العضلات، ويأثر على الامتور والليله دي، يأثر على كل خلايا الجسم. الاي جي اف 1 بيأثر على كل خلايا الجسم. نفس الكلام، الاي جي اف 1 ده عباره عن اسمه ايه، انسولين لايك جروث فاكتور 1، شبيه يعني عامل بناء شبيه للانسولين. طيب ايه تاني ممكن يأثر؟ الانسولين نفسه اكيد، يعني هو ده التاني بيتمحك فيه، فما بالك الانسولين نفسه. اكيد طبعا من اقوى عوامل البناء، اللي هي اساسي بتفتح الخلايا عشان ندخل كل حاجه جوه اصلا نستخدمها، ونعمل بقى ترانزليشن وترانزاكشن وما الى ذلك. عندنا ايه تاني برضو ممكن معنى يأثر كده على ان الام 2؟ الانسولين مش بعبع يعني. يعني مش عايزين دايما لا لا الانسولين لا هو. طبعا، لا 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 خالص. ده الانسولين كمان دلوقتي يعني ما شاء الله. اسمع يا كابتن، اصل الجي اتش وقت التمرين معرفش بيبقى ايه، والانسولين اللي بعد التمرين ايه رأيك اه في اه الموضوع ده؟ و... بص، هو الموضوع ده يعني ممكن من 10 سنين كانت زي الانسولين طبعا من الانابوليك هرمونز اللي بسهوله جدا هتاثر طبعا على الامتور. يمكن من اساس الحاجات اللي هتاثر على الامتور. عندنا طبعا ايه تاني بكل بديهيه، الاندروجينيك انابوليكس، الهرمونات الاندروجينيه البناءه، زي ايه، زي التستوستيرون اللي هو باي ديفولت موجود في الجسم يعني. وكل مشتقاته بقى، وكل مشتقاته اي حاجه انابوليك اندروجينيك ممكن تاثر على الامتور، وبالتالي الامتور ياثر على الحاجات اللي بيأثر عليها، اللي بتساعد في الماسل بروتين سينثيسيس. طبعا حاجه مهمه جدا اللوسين انتيك. لازم ندخل كمية كافية من الحمض الأميني الأساسي ذو السلاسل المتفرعة اللي هو اللوسين، عشان نقدر نعمل عملية المصل بروتين سينثيسيس. لازم ندخل كمية كافية منه. طب ندخل كمية كافية منه ازاي؟ ببساطة جدا. كده عضنا الأدرجنا.
زي الفل ولا عندنا يهمك. الحمض الاميني بتاع اللوسين، هنوفره منين؟ ببساطه جدا، احنا مش هنقعد نحسب بقى لوسينايه لوسينايه، لا احنا لو مشينا على اخر جايد لاينز زي اللي كان قايلها براد شونفيلد، قال لك انت شخص مثلا اثليتيك بتعمل ويت ليفتنج، اضعف الايمان تاخد قد ايه بروتين، ادالك رينج من 1.6 جرام لكل كيلو جرام من جسم البني ادم لغايه 2.2 جرام لكل كيلو جرام من جسم الشخص. طبعا في كان في قبلها برضو كذا ريكومندد انتيك، يعني يزيد او يقل شويه، ولكن برضو اغلبيتهم بيبقوا في نفس الرينج. ساعات بتبقى في حسبه بالباوندز، في حسبه كمان حتى بتبقى معموله على اللين بادي ماس، ولكن اسهل واحده واللي بتكفي جدا انها تديك اللي انت عايزه كله من الاحماض الامينيه بما فيهم اللوسين، ان انت خد من 1.6 ل 2.2 جرام بروتين لكل كيلو جرام من جسمك. لو دخلت الانتيك ده بنسبة 99%، انت مدخل كمية اللوسين اللي هتحقق اللوسين ثريشولد، اللي هتأثر على الامتور، اللي هيأثر على الحاجات التانية، اللي هتأثر على ماسل بروتين سينثيسيس. تمام. حاجة كمان احنا محتاجينها علشان نحفز الامتور وعشان نبني وعشان نعمل اي حاجة في الدنيا كلها، ايه؟ الطاقة، اي تي بي. حاجة بسيطة جدا، يعني لو ما فيش اي تي بي ما فيش حاجة حيوية هتتم في الجسم. طيب ايه تاني ممكن يأثر على الامتور؟ المايوستاتين انهبيتورز. عندنا المايوستاتين ده كل ما بيبقى اكتيفيتد ده بيمنع، ده الحاجه الفرمله بتاعه الخلايا العضليه انها تفضل تبني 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 وتسرح، تلاقي الشخص بقى قد الهلك. لو الشخص ما عندوش المايوستاتين، هنلاقي بعض الحيوانات مثلا بتلاقي عندها عضلات كتير قوي، لان بيبقى عندها طفره جينيه بتاثر على المايوستاتين ده، بتعمل له انهبيشن، فبالتالي النمو العضلي بيسرح الى ما لا نهايه. طبعا دي حاجه ممكن تبقى مميته، ولكن يعني في دراسات كتير وفي دراجز كتير بيحاولوا يشتغلوا عليها دلوقتي، اللي هي بتعمل مايوستاتين انهبيشن بطريقه سيلكتيف وبطريقه محدوده، بحيث ان احنا نستفيد شويه بالبناء العضلي. فطبعا اي حاجه بتعمل انهبيشن للمايوستاتين ممكن تحفز عمليه البناء العضلي والامتور والماس بروتين سينثيسيس. من الغرائب ان الكرياتين ممكن ياثر ببساطه، يعني بطريقه بسيطه جدا على المايوستاتين، يعني ممكن يحد منه شويه، ولكن طبعا مش لدرجه عاليه. اهم حاجه بقى طبعا ايه في الحاجات كمان اللي هتحفز الامتور؟ الميكانيكال تنشن. زي ما قلنا، ميكانيكال تنشن هيخلي الجهاز المناعي يعمل ريسبونس ويحصل كمان نيورال ريسبونس، علشان في النهايه نبدا عمليه البناء العضلي والسيلولار ادابتيشن. فاحنا كده كده باختصار شديد محتاجين التاثير الخارجي الواقع على الخليه، اللي هو ايه؟ اللي هو الميكانيكال تنشن. يليه ايه تاني؟ ممكن نقول الميتابوليك ستريس. ميتابوليك ستريس ده اللي هو ايه؟ العضله لما بتتنفس تنفس لا هوائي وتعمل كونتراكتيليتي بتاعتها، دي بتؤدي ان بيحصل نواتج الحرق ده، وكل خلايا في الجسم بتحرق وبتطلع نواتج الحرق. نواتج الحرق اللي بتطلع من العضله دي بيبقى ليها خاصيه انابوليك، بتبقى ايه؟ ممكن فوسفات ايونز، ممكن اللاكتيك اسيد. الحاجات دي بتبقى نواتج الحرق اللي بتتحبس في العضله علشان تديها انابوليك ريسبونس. لما نواتج الحرق دي، يعني حتى كمان بعض الناس بتعمل اللي هو البلاد ثرو ريستريكشن تكنيك، او ان هو يربط حاجه على دراعه علشان خاطر يعني يقفل بس على السوبرفيشال فينز اللي بره، فنوعا ما بيحبس الميتابولايتس في العضله. فيقول لك ممكن مثلا تاخد هايبرتروفي 16% زياده ولا حاجه. ده غير برضو ان هي بتساعد في عمليه السيلولار سويلنج ويحصل هايبرتروفي بطريقه تانية برضو. وطبعا حاجه مثلا زي الاندروجينز اللي بتتاخد، حاجه مثلا زي التستوستيرون، بتاثر على الامتور بطريقتين. يعني هي بتوقف الحاجات اللي بتمنع الامتور وبتقلل الاكتيفيشن بتاعه، وبتشغل الحاجات اللي بتشغله. يعني انابوليكس بتبقى رائعه جدا في الموضوع ده، يعني جباره. فاحنا دول عامه الحاجات كلها اللي ممكن تعمل لنا اكتيفيشن للامتور، وبالتالي نبدا نعمل بناء عضلي. الفكره كمان الحاجات اللي تحفز الامتور، يعني هيحصل ايه؟ هيحصل فاستر ترانزليشن. قلنا عمليه الترانزليشن دي اللي هي انهي عمليه؟ لو رجعنا تاني من الاول هنا، هنلاقي عندنا بيحصل الترانسكريبشن، ان الار ان ايه يخش ياخد الطبعه من الدي ان ايه، وبعد كده بيروح على المصنع اللي هو الرايبوزوم اللي بيخلق البروتين يعمل عمليه الترانزليشن. فاحنا لو سرعنا عمليه الترانزليشن ده، يعني سرعنا الماسل بروتين سينثيسيس، يعني بنينا عضلات اكتر،
يعني في حاجات بتسرع الترانزليشن ده. طبعا عندنا بقى الحاجات اللي الام تور بيحفزها منها ايه، الاي اي اف 4 اي، اللي هو اختصار اليوكاريوتيك ترانزليشن انيشيتور فاكتور 4 اي. طبعا اسماء رخمه قوي مش مهم نعرفها، ولكن نبقى عارفين ان الام تور بيحفز حاجه زي دي مثلا. دي بتؤدي ايه؟ بتؤدي ان بنسرع عمليه الترانسليشن، وبالتالي بنسرع عمليه الماسل بروتين سينثيسيس. تمام. عندنا Has also created mTOR activation. عندنا الاكتيفيشن بتاع الامتور هو تقريبا اللي بيأثر على البايوجينيسيس بتاع الريبوزومز. يعني اي حاجه بتحصل جوه الريبوزومز الاكتيفيشن بتاع الامتور بيتحكم فيها. فتقريبا الماماليان تارجت اوف رابامايسين ده اهم حاجه للبناء العضلي، واللي كل الانابوليك باثويز تقريبا هتصب في ناحيته. وطبعا عندنا حاجات مثلا ممكن تعمل له انهبيشن، يعني عندنا حاجات ممكن تمنعه. يعني احنا كده كده لو دخلنا امينو اسيد ماشي كويس مصلحه، دخلنا طاقه مصلحه، جروث فاكتورز وعوامل بناء وهرمونات، ولعبنا عملنا ميكانيكال تنشن وكل الحاجات دي مصلحه. ولكن مثلا ممكن ندخل حاجه تعكس الموضوع ده خالص وتبوظ الدنيا، حاجه زي ايه؟ مثلا الجلوكوكورتيكويدز، حاجات مثلا زي الكورتيزون، الستريس هرمونز. الحاجات دي بتعكس العمليه دي خالص بقى. دي بتمشي في اتجاه عكس تحفيز الامتور تماما، وبالتالي بتخش في طريق كاتابوليك، وبالتالي العضلات بتنزل. في حاجات كتير بقى ممكن تحفز الامتور، او حاجات كتير تعمل عمليه معاكسه للاكتيفيشن بتاع الامتور تماما. هل فده هل في باختصار. مقدار هل في مقدار معين اقدر اعرف بيه؟ يعني مثلا بنعرف ان التمرين بيزود نسبة الكورتيزول، وبعدين بعد كده تمام. فهل التمرين مثلا نسبة الكورتيزول اللي بتزيد في التمرين هل دي بتأثر بالسلب؟ اقدر احددها ازاي او اقدر اظبطها ازاي؟ تمام. هو عامة احنا دايما هنسمع ان ايه، نحاول يعني نخلي اكلنا وتمريننا ياثر على الهرمونات، فنخلي البيئه بتاعت الجسم انابوليك. زي مثلا كان يقول لك ايه، العب رجل، فعضلات الرجل بتكبر فتزود التستوستيرون، فتلاقي عضلاتك كلها كبرت كمان. هو هل ده بيحصل؟ بيحصل يعني ثيوريتيكالي، وعلى الورق انت لما هتلعب اي عضلات هتزيد في الجسم، بالتالي ممكن التستوستيرون يبقى اليفيتد، والويت ليفتنج عامه بيليفيت التستوستيرون، وكل الحاجات دي ماشي تمام زي الفل. ولكن ده بيبقى في حدود الفسيولوجيكال ليفلز. يعني طول ما انت بتتمرجح ما بين اللو نورمال، الميديوم، الهاي نورمال، مش هتحس بفرق خالص من التغيرات الهرمونيه دي. زي اللي يقول لك بقى بعد مش عارف التمرين يحصل الجي اتش يعلى، ولا مش عارف ال الكورتيزول يعلى، وما تطولش عن كذا لحسن الكورتيزول يهدم لك. كل الحاجات دي بتبقى وزن الفسيولوجيكال ليفلز. للاسف الشديد هي مش هتتلاحظ، هي على الورق بايوكيميكالي تحدث، ولكن انها تاثر بقى وتعيق بنائك العضلي، او مثلا تزوده بزياده ملحوظه، لا الكلام ده للاسف ما بيحصلش. اهم حاجه ان الواحد يبقى مودريتد، يعني التمرين بتاعك ما يسرحش. انت كده كده مش الواحد مش محتاج تمرين يعني ماكسيمم يوم لما يتمعظم ايه، يعني هياخد مثلا ساعه وربع ولا ساعه ونص، ده يعني يوم لما يضرب الدنيا كلها. آه، الخوف ممكن كمان ان مثلا لو واحد تمرينه بقى مثلا سارح 3 ساعات ولا بتاع، وكل ده الانابوليك ويندو بتاعه بدأ يقفل، ما بيدخلش بروتين مثلا في الفترة دي، فنوعا ما ممكن يميل لناحية الكاتابوليزم. البلاد شوجر بتاعه برضو مع التمرين ممكن يقل شوية، فيشغل مثلا عملية زي الجلوكونيوجينيسيس، تبدأ تضرب في الامينو اسيدز والفات وتطلع منهم طاقة، فبالتالي ممكن يهدم. ففي ممكن الواحد طبعا كده كده لو تمرينه افور وزاد عن حده، ممكن كده كده هتعود عليه بالخساره. ولكن للحسواكه الزياده بقى اللي بتتقال دي، لا مفيش مشكله. يعني الواحد يروح تمرينه، يخلص تمرينه، يروح ياكل، الدنيا هتمشي تمام، ما فيهاش اي مشاكل خالص. ولا بقى نقعد نخاف من الجي اتش والانسولين. يعني مثلا كان بعض الناس يقول لك ايه، دخل كربوهيدرات مع البروتين اللي بعد البوست ورك اوت، عشان الكربوهيدرات هيخش، فبالتالي هيرفع لك الانسولين، والانسولين انابوليك، يبقى لو ما دخلتش كربوهيدرات انت تقريبا مش هتعمل عضلات. فالناس كانت فاكره فتره طويله جدا ان لازم، بل بعض الناس كانت بتبرايورتايز الكربوهيدرات عن البروتين بوست ورك اوت. ولكن انت لما تبص على الريسيرشز هتلاقي ان الكربوهيدرات والانسولين سبايك اللي بيحصل منه بوست ورك اوت يعني يكاد يكون بيدي افضليه 5% ماكسيموم عن اللي بياخد بروتين بس.
يعني في الاساس الماسل بيلدينج قائم على البروتين. الكربوهيدرات ده ممكن يساعد شويه، وهو بالمره بيخش يتعمل جلايكوجين في العضله، هيديها فولنس. ولكن زي ما قلنا الساركوبلازم بتاع العضله، المحتوى المائي لما بيتملى ممكن يوم يروح يوم يرجع. يعني الناس مثلا بتعمل كارب لودنج قبل البطوله، ممكن يعمل لك كارب لودنج في يومين 3 ايام، في ثواني بتلاقيه ملى مخازن الجلايكوجين، وممكن يخسرها برضه في يوم يومين 3 ايام. فهي بتروح وتيجي مش دايما. المهم البروتينات الاساسيه اللي موجوده في العضله، واللي هي طبعا بالظبط، برضه انا عشان. متفق معاك جدا في الجزئيه دي، خاصه ان الدراسات لما قارنت المجاميع او الجروبس اللي خدت بروتين بس بالمجاميع اللي خدت بروتين مع كربوهيدرات، وكان تقريبا الاستاتس على المالتي اكستريم والحاجات اللي زي دي السريعه كمان في الامتصاص، ما اه لقوا ان مفيش فرق من ناحيه البناء العضلي. كل الفرق المحسوس مظبوط. البسيط هو من ناحيه احساسك بعد التمرين، خاصه عند بعض الاثليت. لقوا اه مثلا اه انت اه. عارف ان في اثليت مثلا بيلعبوا 4 ساعات 3 ساعات، اللي هي الرياضات بقى امم. الاولمبيه الاحترافيه، الملاكمه، اللي مش عارف الايه، اه الكلام اللي اه زي ده اه. كله، اللي تمارينهم عاليه، الرجبي، الحاجات ديت كلها. امم. فبيحصل انخفاض شديد جدا في مستويات الجلايكوجين في العضلات. اه فممكن اه دخول اه الكارب يعمل سرعة تاني في البناء عن اه. اللي يدخل بروتين بس ده الفرق. لكن ايوه ايوه. في فرق في المسلز؟ لا، مفيش فرق في المسلز. في فرق في مظبوط اه. الاسترينث او في الهايبورتروفي او اي حاجه؟ لا، مفيش فرق في القصه دي. هي الفرق طبعا. بس لو انت رياضي ومطلوب منك نسبه كارب عاليه بس على مدار اليوم. مظبوط مظبوط. يبقى احنا مش طبعا كده احنا كده في كذا حاجة تقريبا عملنا لها باستنج، يعني او اللي هي ايه، طعناها تماما. اللي هي مثلا حاجة زي إن الوجع اللي بتحسه ده هل علامة للهايبرتروفي؟ لا زي ملوش. الفل. عايزين بقى ايه؟ تلخيص سريع كده للبرزنتيشن اللي فات، في دقيقه تمام. كده لذيذه السريع، اللي هو اللي عايز الخلاصه على طول. تمام. تلخيصا لما فات، اول حاجه يا جماعه عشان نعمل هايبرتروفي، اول حاجه اهم حاجه ايه؟ الميكانيكال تنشن. نعمل ضغط ميكانيكي على العضله، اللي هو بيعمل تنسايل فورس، قوه شد على العضله، وبالتالي تقدر تخش عمليه السيلولار ادابتيشن والتكيف الخلوي، وانها تبني على حجم اعلى. طيب هل افضل اعمل ميكانيكال تنشن؟ في نقطه برضو مهمه، ان الواحد ممكن مثلا بيعمل ميكانيكال تنشن ب 10 كيلو يفضل على 10 كيلو دي على طول. ما احنا قلنا ان الجسم بيحاول يتكيف ويعمل عمليه ادابتيشن. فانت لو فضلت على الميكانيكال تنشن ال 10 كيلو دول على طول مش هتروح في حته. لذلك لازم مع الميكانيكال تنشن يبقى في نقطه مهمه قوي، واللي الناس كلها عماله تتاجن فيها، اللي هي ايه؟ اللي هي البروجريسيف اوفرلودنج. ان احنا لازم نعمل زياده احمال دوريه. ليه؟ ان الجسم بيأدبت. يعني حتى مثلا حتى في الكارديو، يعني مثلا الناس اللي بتلعب لو انتنسيتي ستيدي ستيت كارديو، بيجي له وقت معين تلاقي نفسه ممكن بيجري ساعة في التراك، لا الهارت ريت حتى بتاعه عمال يزيد، ولا ولا عنده حتى هايبر فنتليشن، ولا بينهج ولا اي حاجه، كأن جسمه ادابت تماما، مع انه بقاله ساعه بيجري كأنه قاعد على السرير. طب ده هل هيوصل لاي تقدم تاني؟ لا، لازم يزود الانتنسيتي عشان يجبر الجسم يتكيف على درجه اعلى. فبالتالي ممكن يلجأ مثلا للهاي انتنسيتي انترفال تريننج، والحاجات بقى اللي بتبقى فيها بيرست جامده قوي من الاكسرسايزز اللي بتقطع النفس جامد وتخش في الجانب الانايروبيك. وبالتالي حتى نلاقي ان الهيت كارديو يمكن بيفتح الانايروبيك كاباسيتي وكمان الايروبيك كاباسيتي، يعني يسمع معاك كمان في الايروبيك كاباسيتي، وتلاقي نفسك بتجري اكتر كمان في التراك بسرعه متوسطه او بسرعه بسيطه. نفس الكلام ده بالنسبه للماسلز. الجسم دايما يعني برضو هو في حاجات مثلا كنا بنقولها عمياني كذا، يقول لك فاجئ العضله. هي مش هنقول ان احنا بنفاجئ العضله، ولكن ما تخليهاش تتعود. لو سبت الجسم يأدبت على حاجه، فالجسم لازم نكون عارفين ان هو بخيل جدا. يعني هو عايز، هو مش ضامن اللي جاي قدام. ما ممكن يحصل عصر، هو بيبقى مثلا فاكر ايه؟ ممكن بكره الصبح يجي عصر جليدي، ما الاقيش انا طاقه بقى ولا اكل. لا، فهو الجسم بخيل جدا. فعمره ما هيعمل حاجة بدون ما يبقى فيه سبب ليها. يعني مثلا الشخص اللي بيروح يلعب ويت ليفتنج ويعمل عضلات وبنى وبياكل كويس وبيعمل ميكانيكال تنشن وكل الحاجات دي،
ووقف اي حاجه من الحاجات دي، سواء وقف مثلا اثر على النوم بتاعه وآلية الريكفري، ولا اثر على البروتين انتيك بتاعه وحدات البناء المهمه، ولا حتى اثر على الاكسترنال ستيمولا اللي بيقع من التمرين بتاعه والتنسايل فورس والحاجات دي قللها. ايه اللي بيحصل؟ الجسم بيلاقي ان في مؤثر خارجي اتشال. طب انا حلو ليه قوي. اتعب نفسي واصرف على عضلات من جيبي وهي ملهاش لازمه؟ يعني هو بيعتبرها هنا بمصطلح اسمه ميتابوليكالي اكسبنسيف. يعني بيشوف حرفيا بالظبط كده زي كنت عندك ابن فاشل وانت مستخسر بقى خلاص تصرف عليه لانه ملوش في العلام يعني. امم. فنفس الكلام بيشوف المصل ان هي دلوقتي مجرد حاجه بتاكل مننا اكل وطاقه على الفاضي. ليه؟ لان انت وقفت التاثير مثلا بتاع التمرين. فالجسم بيحاول يرجعك لنقطه الصفر تاني، لان هو مش عايز يبذل مجهود ويبذل طاقه ويريسك ان هو يصرف على حاجه ملهاش لازمه. مش بيبقى فاهم ان العضلات دي انت تعبت فيها وقعدت وقت كبير تعملها، بيجي شايلها لك على طول. ليه؟ لانه ده مهم لآلية البقاء. لان برضو زياده العضلات يعني ايه؟ يعني زيادة الكتلة، زيادة الماس، يعني زيادة الكتلة اللي لو هنحركها 1 متر هتحتاج عدد معين أو قدر معين من وحدات الطاقة. وبالتالي الانرجي ديماند بيبقى أعلى، وبالتالي ده ممكن يهدد بقائه كده، في طلب زيادة على الطاقة مش عايزينه، لأن خلاص امم. المؤثر اللي عامله اتشال. فمهم جدا ان الواحد وهو بيعمل الميكانيكال تنشن انه يربطه بالبروجريسيف اوفرلودنج. لازم يعمل تقنين للاحمال ودوريا يزود فيها، بس بدرجه اللي هو لا يخش في اصابات، ولا يبقى الحمل مثلا بيأثر على الرينج اوف موشن بتاع المفصل بتاعه، ولا ان هو بيدخل لود زياده يدخله في اوفر تريننج. احنا مش عايزين ده، ولكن كل اللي عايزينه ان احنا نطلع كل شويه سلمه عشان الجسم ما يتعودش ويبدأ دايما شغال في آلية الادابتيشن دي. طيب تمام. حلو، خليني اخد كذا نقطة من الطرف التاني. يعني انا هبقى الطرف اللي في الكلام اللي هيتناقش معاك، يقول لك مثلا يسألك عن مم. حاجة معينة، اللي هو دلوقتي بنقول احنا هنضيع العضلات بسبب آلية البقاء او غيره. مع هيفهم واحد يقول لك طب ما انا هزود اكل، ومع ذلك مم. عضلاته برضه هتقع، هيزيد دهون وعضلاته هتقع لغايه فتره معينه. مم. واحد تاني يقول لك انت بتتكلم ان هي انابوليك سيجنالز، طيب هاخد استرويد، هاخد تستوستيرون. وفعلا الدراسات اللي خدوا فيها تيست الانابوليك سيجنال ممكن يبقوا زادت اعلى والكلام كمان ده من كله. نشرة. مم. بالظبط، زود فعلا عضلات لغايه رينج معين ووقف. كله في الاخر بالظبط. اه طبعا يعني هيقف. اه. كله في الاخر هيقف ليه؟ لان مفيش، مم. ما عادش فيه ميكانيكال تنشن. لو بطلت مظبوط، اهم حاجة طبعا، الوزن، اهم حاجة. خدت بقى استرويد، زودت اكلك، عملت اكلك، هتيجي عند رينج معين وهتبتدي تلوز وتقف. الماسلز اللي عندك لان مفيش ميكانيكال تنشن. دي النقطه الاولانيه. النقطه الثانيه مظبوط. بتاعه التاقلم وزياده البروجريسيف اوفرلود. انا متفق معاك 200% ان البروجريسيف اوفرلود من الحاجات المهمه كويسه جدا، لكن التيشو ليها كباستي معينه او ليها قدره معينه على الاستحمال. لو انا مظبوط. البروجريسيف اوفرلود عندي مفتوح اوبن انفينيتي لوب عندي، هلاقي واحد بيرفرف بال 50 كيلو، وده ما حصلش. مم. مم. هيجي عند ليفل معين ممكن يفضل يتطور في العضلات لكن بنفس الوزن. ليه؟ لان العبره عندي هو ايوه. بالوصول انك ترهق او تحقق الهاي ثريشولد موتور يونتس عندك، او ترهق كل الماسل فايبرز اللي ما عادتش قادره ان هي تجنريت الفورس او تنتج القوه تانية ان هي تقوم باي عده زياده. ده مش معنى كده ان الانهيار مظبوط. اساسي، لكن المقصد ان انا مم. ممكن ايه، تلاقي ناس بتلعب بال 12 ونص كيلو او بال 15 كيلو رفرفه وثابت عليها سنه كامله، ومع ذلك كتفه مم. بيتطور. مم. وبتشوف مم. الكلام ده على ارض الواقع، والا بقى كنا اه. شفنا واحد شال هو طن طبعا ونص في الديد يعني ليفت. بعض الناس بتظن ان مم. البروجريسيف اوفرلودنج ان احنا نلعب في العوامل بتاعت الفوليوم بس، ك ايوه. ريبيتيشن ولا سيتس ولا ويت. ولكن احنا ممكن نبقى بنفس الفوليوم والانتنسيتي بتزيد. يعني مثلا حتى الشخص لو زود شويه، ودي من اهم الحاجات برضه احنا ما ذكرناهاش صحيح، اللي هي انك تتارجت المصل في الحاله الاسنتريك، الحاله مم. اللي بتبقى المصل فيها لينسند. طبعا احنا عارفين ان في الكونسنتريك كونتراكشن والاسنتريك كونتراكشن. والاسنتريك اللي هي بيبقى الحركه السلبيه بتاعت العضله، الكونسنتريك اللي هي بالحاله حاله الانقباض. لو هنخش لها يعني ان ديتيلز اكتر، ان الطول بتاع العضله من الاوريجن للانسيرشن في حاله الاسنشن الاسنتريك بيبقى اكبر طول، في الكونسنتريك بيبقى اصغر طول.
مهم جدا، ومن يعني اهم الحاجات للهايبرتروفي، واللي بتسمع في الميكانو سنسورز وبتسمع بتظبط كل حاجه في الهايبرتروفي، ان انت تركز على الاسنتريك موفمنت بتاعت العضله وانت بتشيل الويت. يعني الحركه السلبيه خد فيها راحتك، يعني ممكن توصل 3 ثواني كمان، ممكن بتزود عن كده. المهم ان انت دي بتبقى اقوى تنسايل فورس ممكن تقع على العضله، واعلى استفاده ممكن تستفيد منها في الحاله الاسنتريك دي. بل بعض الناس حتى، يعني عارف، بعض الناس يقول لك انت لو هتلعب ريزيستنس باندز، بعض الناس بتنتقدها لان بتقول لك ان انت ساعات بتستخدمها بتبرايورتايز الكونسنتريك عن الاسنتريك، فالاستفاده على المدى البعيد اقل. يعني لدرجه ان ساعات ممكن يعني الناس تطفش من، يعني رغم ان هي ليها فايده كتير وبتنفع في حاجات كتير، ولكن بيبقى ساعات بيقع عليها بعض الانتقادات في بعض الاكسرسايزز، في بعض الاستخدامات ليها، لان هي ممكن فعلا تبريورتايز الكونسنتريك عن الاسنتريك. يعني حتى يقول لك لو هتيجي يعني لو هتيجي على الاثنين نوعين من الانقباض والاثنين هيعملوا هايبرتروفي، ولكن لو اتحطيت في ظرف تفاضل ما بينهم اختار الاسنتريك. فالاسنتريك ده مهم جدا. النقطة اللي كنا بنتكلم عليها إن الشخص ممكن يبقى بنفس الفوليوم، ولكن مثلا نفترض أنت كنت بتلعب الإكسنتريك ثانية خليتها 3 ثواني، أنت كده عملت بروجريسيف أوفرلودنج وأنت بنفس العداد بنفس الوزن بنفس المجاميع. مم. ففي وسائل كتير ان الواحد يعني برضو كمان ساعات الناس لما بتعطل في الوزن ويبقى خلاص مش عارف يعني وصل لبلاتو معين، بيبدأ يعمل بقى حاجات كتير موديفيكيشنز بحيث ان هو يعمل هايبرتروفي بدون ما يلجأ ان هو يكسر الوزن ده. ولكن دايما احنا نبقى مسلمين بنقطة مهمة جدا، ان الميكانيكال تنشن في اساسه بيجي من بالظبط. الويتس. مم. يعني دي اهم حاجة. بالظبط، اي مقاومه، اي اكسترنال لود هو اللي بيحسه فعلا عن طريق مظبوط. الفصل. طيب جميل جدا، ممتاز. طيب انت رايك ان الميتابوليك ستريس، خاصه لما انت ذكرته في البرزنتيشن اللي فاتت دي، الميتابوليك ستريس بنصنفه ان هو كعامل ثانوي زيه زي الماسل دامج مثلا في نفس الرينج؟ يعني لو حطينا مظبوط. اه الميكانيكال تنشن هو الاب الروحي ليهم، طبعا. فهو الميتابوليك ستريس والماسل دامج الاثنين تحتيه. ده كده اللي احنا نقدر مظبوط. نفهمه من الجزئيه دي. مظبوط. طيب ممتاز. في حته عايز تضيفها في الميتابوليك ستريس او حاجه؟ آه هو الفكره بس في الميتابوليك ستريس انا بفضل ان احنا ما نخلوش يجي على حساب الميكانيكال تنشن باي شكل من الاشكال، خاصه لو الشخص مش هدفه الانديورنس عامه. يعني لو انت مثلا الريبيتيشنز الكتير، ولا مثلا انك تعمل ميتابوليك ستريس، ولا حتى ايزومتريك كونتراكشن، ولا اي حاجه من الحاجات اللي هتعمل ضغط بنواتج الايت ممكن ياثر على ان انت تلفت هيفي، فلا، البرايورتي الاساسيه انك تلفت هيفي، ثم بعد ذلك بقى ممكن تتطرق لبقيه الحاجات التانيه. مم. الجزئيه دي جميله جدا، عايز اخرج بره البودكاست شويه فيها معاك. مم. نسجلها بقى، تنزل ما تنزلش احنا هي وحظها براحتك يا بقى. باشا. اه بالظبط، يعني ايه ما هنعتبرها بره البودكاست. ماشي. لما جيت قارنت الحاجات ديت في موضوع البريودايزيشن، مش بريودايزيشن كانك مم. تبريودايز حاجه عن حاجه، لا، موضوع مم. الدراسات اللي نزلت كونفليكت ما بين انك مم. تقدم الاسترينث على الهايبرتروفي، وبعدين ناس تانية يقول لي مم. لا، مم. الهايبرتروفي على الاسترينث. لقيت مم. ان الموضوع قريب جدا من بعضه لغايه رينج او فئه معينه من اه الناس. اه اه. وهو مم. ان مثلا ناس الكباستي بتاعتها في التمرين كفتيج كعضلات واقع جدا جدا. مم. فقصه ان الاسترينث عنده تبقى قويه، انا بكلمك ده حاجه كبراكتس ملهاش علاقه خالص. انا اه بحاول ادي اه اه الساينس اللي انا فهمته، اه لكن ما عليهاش anecdotal. دايركت ستاديز، مم. ما عليهاش اه دايركت ستادي. اه اه. تمام. مم. فمثلا بعمل ايه؟ بحط الميكانيكال تنشن عندي اساسي وكل حاجه، بس مم. بستخدم طريقه البري اكزوست بحيث ان انا اقدر ادمج ما بين اتنين تمرين وبعض بفترات راحه مم. قليله. وانت عارف ان البري اه. اكزوست عليه دراسات محققين نفس مم. الحجم مم. العضلي بتاع مم. التراديشنال، فانا كده مش خسران حاجه. مم. يعني الراجل جيت ايوه لعبته ايوه. شيست فلاي، خلصت يا معلم مم. الشيست فلاي، ادخل لي على الدمبل بريس، فاوزانه في الدمبل مم. بريس قليله جدا. ده مم. رقم واحد. مم. طيب اطبقها اه. ازاي في الرجلين؟ هتخش لي يا معلم ليج اكستنشن، عدى تسيب لي عدى في التانك 15 ثانيه او 20 ثانيه، وتدخل لي بعدها اسكوات، فاوزانه في الاسكوات مم. تقل جدا. بس مم. حطيت مم. في مم. بالي حاجه معينه مش معمول حسابها في الدراسات،
ان انا ما خليتش اللور باك مثلا ليميتيشن ليه، لان معظم الناس اللي بتشيل لايه؟ اوزان تقيله. معلش، ما خليش اللور باك ايه؟ ليميتيشن ليا ليه بقى؟ لان اللي اه. كان بيحط السكوات في الاول يشيل مثلا 150 160 كيلو، امم. هوب اللور باك امم. عنده يحصل له فتيج قبل ما الكواد اه. يحصل لها فتيج. طيب امم. علشان اشيل امم. الليميتيشن ده اعمل ايه؟ مؤرق الكواد الاول. الكواد امم. اعمل لها بري اكزوست الاول او بري فتيج الاول. فلما تيجي تدخل معايا في امم. السكوات ال 150 اللي كان بيلعب بيها هتنزل ل 120 او 110، امم. امم. الوزن امم. قل. فالناس تفهم طالما امم. الوزن قل اذا الميكانيكال تنشن قل، اذا هيخسر عضلات. امم. لا، مش ده اللي حصل في امم. الدراسات. امم. لقوا ان هو اه. نفس الحجم العضلات. ليه؟ لانك انت لما عرضت العضله ديت للارهاق في الاول، العضله باي حال من الاحوال لما جت دخلت التمرين التاني، هو الماسل فايبرز عايزه تجنريت فورس باي طريقه عندها. ايوه، ايوه. مم. فاهم قصدي؟ فممكن دمج مم. الكيرفات المختلفه من التمارين، ان ده بيشتغل على الشورت بوزيشن وده بيشتغل على اللينس مم. بوزيشن، مم. ان ممكن دوت بيشتغل شويه على الميتابوليك ستريس وده بيشتغل شويه على الميكانيكال تنشن. الحاجات اللي زي دي ممكن مم. في وجهه نظري الشخصيه بناء على الداتا اللي قدامي ان هو يبقى مفيد بمقدار معين. المقدار التاني ليه، مم. انك لما تحسن الكباستي بتاعت الشخص، ودي جربتها على بعض الناس، لما تيجي بقى تدخله على سايكل تاني هايبرتروفي بيأدي فيها كويس جدا. تخيل اه. واحد انت اه. اه. بتلعبه مم. سوبر طبعا. ست باي في الشورت مم. بوزيشن، يلعب مثلا كيرل مم. في الشورت، وبعدين يدخل مم. وراه في اللينس، وبعدين في الشورت وراه في اللينس، في الشورت وراه في اللينس. مم. عملت له ارهاق 3 4 اسابيع، جسمه مم. تأقلم كويس جدا في ان هو يتعامل مع الميتابوليك ستريس، لان الميتابوليك ستريس عامل بيحصل له ادابتيشن زي ما انت قلت في اه. الميتابوليك. في مم. الماسل دامج بيحصل له ادابتيشن، كل حاجه بيحصل له مظبوط. ادابتيشن. فلما مم. تنقله من هنا تدخله على الميكانيكال تنشن تلاقي اداؤه في الميكانيكال تنشن كويس جدا احسن. جدا. مم. وده مم. اللي لاحظته صحيح. الدراسه بتاعت الاسترينس والهايبورتفي اللي كانت في مم. مم. مقابلها الدراسات التانيه. بس مم. الله ينور فده عليك وجهه والله، ده انت وجهه جميل يا نظري دكتور يعني في مصطفى. القصه. لا انا دي بقى بره البودكاست، عايزني انزلها انا انزلها، مش والله عايزني انزلها. انا من زمان والله بحاول اعمل زي ما انت بتعمل، اللي هو بتجمع من كل بستان زهرة، يعني اللي هو انا بحاول ادخل شويه ميتابوليك ستريس، شويه ميكانيكال تنشن، يعني بتارجت اللي ما يتيسر ليا يعني. خاصة ان جت فترة كمان الواحد كان حيران ما بين الميكانيكال تنشن والميتابوليك ستريس قوي، فكنت بحاول احشرهم قدر المستطاع يعني في وسط الاكسرسايز. دي حقيقي فعلا. يعني انا وحتى اساليب الدمج كتير، ممكن الدمج يبقى في نفس التمرين وبعض. يعني ممكن تبتدي امم. بحاجه فيها امم. ميكانيكال تنشن، حاجه فيها اه. رينج هايبورت في شويه، وبعدين حاجه تفنش بحاجه فيها ميتابوليك. وانا بفضل مظبوط. الطريقه دي اه. مع الناس مع الناس العتيله، لازم تدخله فينشر اه. مم. فينشر ست كده في الاخر. يعني ايوه، ايوه، مثلا ايوه، ايه؟ تقتله في الاخر. اه. الله ينور عليك. يعني مثلا هو خلص خارج من تمرينة البوش مش مبسوط، له طيب العب لي مجموعتين اتنين بوش اب للفيلير. فصاحبنا امم. بعد ما امم. تروق امم. عليه بقى 6 7 مجاميع صدر، تمام، يجي يخش مجموعتين البوش اب، ايه ده انا جبت 12 عده بالعافيه. بيقول. انا عن تيل الجيم ده اجيب 12 عده بالعافيه. فيعرف ان هو حصل له فينيشنج، حاجه منتاليتي قبل ما هي تبقى حاجه جسديه عليه. فاهم قصدي؟ فيبقى لا، انا وبيحصل كمان النيورال فاتيج، يعني انت بتحس اعصاب الشخص خلاص فلتت بقى. بالظبط. عارف بقى لو جيت دخلته على ماشين تانية جديده قلت له طيب فنش لي بشيست امم. لا، هيبقى عنده تارجت ان هو يزود في الشيست بريس، فيبقى عنده تارجت ان هو يقعد يزود في التمارين. لكن البوش اب امم. هتعمل له ليميت كده في دماغه، اثبت يا معلم، ده انت كنت بتجيب 50 بقيت بتجيب 12، اذا العضله اه. مرهقه ما انتش قادر تنزل ايوه، بيها ايوه، تاني. ايوه. بس فدي مم. من الاساليب صحيح. يعني اللي انت بتشوف الكاركتر مم. اللي قدامك ازاي وتتعامل ايوه، ايوه. بناء عليه. في واحد تاني لا، انت خلاص انا الكاركتر بتاعي ان انا بحب العب رينج قليل، 4 6 عدات، وعايز العب ميكانيكال تنشن واوزان تقيله والكلام اللي زي ده مم. كله. دي حاجه مهمه، وانت يعني عجبني جدا كلامك فيها جدا، وانت بتقول انت كده كده هتشتغل على الهايبورت، تشتغل على الاسترينج، خد الرينج مم. بتاع مم. 6 8 عدات ده. بلاش لا مم. تروح قوي لل 12 ولا تنزل قوي تعرض نفسك للريسك اوف انجريز في الواحد او اتنين، والفتيج والكلام اللي زي ده كله. ودي مم. برضو مم. من الحاجات اللي شافتها بعض الدراسات كان اتكلموا عنها، ان في ناس لما دخلوهم سكوات 15 و20 عده هو حس بين وديسكومفورت مم. مم. وما رضاش مم. ان هو يكمل الدراسه. في ناس ابتدت، لا مؤاخذه يعني في اللفظ، ابتدت تتقيأ وترجع وتعمل. انا اخش اه. 20 اه. عده سكوات ليه ب 50 كيلو؟ مم. ملعب 10 عدات ايوه، ايوه. ب 100. فاهم قصدي ايه؟ واحد تاني مم. يقول لك لا يا عم العب مم. 10 عدات ب 100 ليه؟ الملعب 4 عدات ب 100 وشويه. ففعلا بعض مم. التمارين مم. انت مش هتقدر تروح فيها لل 20 عده نفسيا
فعلا. وجسديا، اه. رغم ان هي مم. مثبته في الدراسات، غيرك لا اه. يقدر اه. يروح. اه. ودي الفروقات مم. الفرديه بقى اللي ما بين الاشخاص يعني. طبعا طبعا طبعا. لسه بقى موضوع الاكسرسايز سيلكشن يا باشا. ده انت بقى انت حبيبي مروقنا ربنا فيه ده يديك. وطبعا بقى شغل انك تقلل الانرشيا والانجلر مومنتم والحاجات دي. يعني الحاجات دي طبعا مهمة جدا بقى لو الواحد عايز ياخد نفسه لستيب اعلى بقى ويخش في ان هو يبقى بروفيشنال اثليت. انا شايف ان هو لازم فعلا الناس تبقى فاهمة الحاجات دي في الوقت الحالي. بايوميكانكس يعني لا مفر منها في الوقت الحالي خالص. حقيقي فعلا فعلا، خاصة في السبورتس بشكل عام أو في الرياضة، مهمة طبعا جدا. احنا طبعا. بس هنا هي عندنا شوية أندر ريتد شوية لسه كده في اه المجال اه عندنا. اه. ايوه حبيبي، لسه لسه. عايزين بقى مم. نصيحة منك كده جميلة كده للشباب النهاردة. خلينا في يعني، خليني برضو ايه احدد لك كده النصيحة، حاجة عامة وحاجة خاصة. الخاصة، أنا عايزك تدي نصيحة للشباب اللي داخل جديد وبيتجرأ بقى ايه مم. على الفتي بقى في المجال او يقول الآراء، من خبرتك مم. في خلال السنين اللي فاتت، قرايتك للدراسات والعلم والكلام اللي زي ده كله. مم. الكيرف انا هو بقى نصيحتي مزنوق في الكيرف ده، الصراحة، اديله النصيحة. انا يعني انا شايف ان مبدأ يعني ده حتى كمان مش مجرد في الفتنس، يعني هو عامة ان شاء الله لو في مشروع بيعمله ولا اي حاجة، اللي هو تستارت بروفيشنال. مش شرط تستارت بيج يعني، ولكن ستارت بروفيشنالي. بروفيشنالي بقى لو هنطبقها يعني في نقطة الويت ليفتنج والبودي بيلدينج وكده، فالاساس ان انت تبقى ماشي ورا الايفيدنس بيزد ساينس. يعني نبعد عن البرو ساينس والسودو ساينس، نبعد عن العلم الكاذب. ودايما نبقى عارفين نقطة ان الانكدوتال داتا او الحكايات الروائية او الحاجات البيرسونال اكسبيرينسز بتاعت الناس، تجربتي انا الشخصية، تجربتك، تجربة اي حد، ما بناخدهاش قرآن مسلم بيه يعني. دايما قابله للاخذ والرد. انا جيت قلت لك مثلا انا لاحظت النهارده لما اكلت مثلا مش عارف ايه لقيت عضلاتي كبرت. هنعتبر اللي انا قلته ده يعني لسه ما نعرفش هو صح ولا غلط. نسبته ان هو صح امتى؟ لما نعمل بقى ستاديز عليه، لما ندرس الموضوع ده. بعض الناس يقول لك لا، هو مش كل حاجة موجودة في الكتب، لسه لازم الخبرة والتنفيذ على أرض الواقع، وعامل الخبرة ومش الخبرة. هو فايته نقطه معينه، ان الاكاديميكال ريسيرش والساينتفك ميديكال ميثودولوجي بتاعت الريسيرش بتبقى مبنيه اصلا على ايه؟ على واحد بيجرب بياخد خبره الاف البشر يعني. كانه يعني مثلا انا هو مثلا بيبقى شخص درب له كام مثلا واحد في حياته، 100 واحد في الجيم مثلا، 1000 واحد. الريسيرشات دي بياخدوا اعداد مهوله. انت ممكن تاخد مثلا مراجعه منهجيه تلاقي بص على 50 ريسيرش، كل ريسيرش فيهم مثلا كذا الف واحد. فبتبقى نوليدج كبيرة جدا، مستحيل شخص يعملها individually، مستحيل شخص يقدر يجيب الكم ده من المعلومات ويتحقق منها ويتفحصها. وكمان ما بيبقاش الموضوع سهل. انت لما بتعمل استادي لازم تخضعها بقى لفلترة كبيرة تبعد منها انواع البايس او الانحيازات. في انحيازات اختياريه، انحيازات مش عارف كذا، حاجات كتير ممكن تحصل في الدراسه تضعف من كفاءتها. فلازم الحاجات دي بنضطر ننقيها منها. لو فيها مغالطات منطقيه، فيها لوجيكال فاليسيز، فيها اي حاجات من الاستدلالات غلط، بيتم تنقيتها. فالموضوع بيبقى صعب جدا. فلما واحد مثلا تجيب معلومه ان مثلا عمل سيستماتيك ريفيو ولا ميتا اناليسيز محترم بيقول لك فيه كذا كذا كذا، ده ما بيبقاش هو تجربته الشخصيه، لا. ده الموضوع ده بيبقى ممكن جايب لك بيفلي لك الابحاث من 1800 لحد يومنا هذا في نقطه معينه. ف الليتريتشر الساينتفك الايفيدنس بيزد، واللي هي مدعومه بالبرهان والدليل، هي دي عصاره خبره الاف البشر. يعني هي دي اصلا انت مهما رحت ومهما جيت بخبرتك انت الشخصيه مش هتعدي على واحد بيعمل مثلا دراسه مقطعيه مسحيه ويلم اعداد كبيره وسيرفيز تقيله جدا. الموضوع ده عمرك ما تقدر تعمله لوحدك. فنتعامل ازاي مع الانكدوتال داتا او الحكايات الروائيه او التجارب الشخصيه؟ لا بنصدقها ولا بنكذبها، ولكن بنخضعها للايفيدنس بيزد ساينس، وهو اللي يقرر هل هي فعلا صحيح ولا فيستك. لان حاجات كتير جدا يعني الناس برضو في كتير حاول جدا حاول ناس تثبت الكاميرا شويه، معلش حاول تثبت الكاميرا شويه واتكلم. ايوه.
طب كده تمام. اه خليها ثابته بس، بس كده تمام، حلو قوي. تمام. ناس كتير جدا بتخاف من الجانب الأكاديمي يعني، وبتحس إن هو مجعلص شوية هي دي ومش النقطه ملوش اللي انا علاقة عايز بأرض امسكها. الواقع. دي النقطه اللي انا عايز امسكها. معظم، امم. مش هقول كل، هقول معظم 80 او 85% من اللي امم. بينحي الجانب ده خالص ويقول لك لا يا عم لا تقعد تقول لي دراسات ولا مش دراسات، هو ما بيعرفش يقرا الدراسات. امم. ده رقم واحد. امم. ده حقيقي، انا اتعاملت مع جزء كبير ايوه، جدا ايوه، منهم. ايوه، ايوه. يا باشا خد، مم. هو مم. اصلا مش عارف يقرا انجليزي، مع احترامي والله ما اقصد طبعا، حاجه. طبعا، طبعا يا باشا. هو مم. مش تخصصه. وعلى فكره في الوقت الحالي انا ملاحظ ان لا، في صحوه مختلفه جدا عن شغل التعتيل بتاع زمان. يعني دلوقتي الناس فعلا ايام زمان ده انت لو ما كانش حد يعرف يعني ايه باب ميد اصلا، اه ولا نيتشر، ولا مش عارف اي حاجه المشكله من التانيه بقى، المشكله التانيه هي الناس اللي عايزه تركب في الصحوه دي. يعني انا لقيت مم. ميكروباص طالع، مم. مم. انا مش عارف الميكروباص مم. ده رايح فين، بس هم عاملين ايوه، ايوه. فرح. فاهم قصدي؟ فانا دخلت اركب معاهم. اركب. طب يا ايوه، عم هم ايوه، عاملين ايوه. فرح في ايه؟ ولا هم مش هي دي القصه. فيجيب لك مم. ايه؟ يجيب لك استادي على 9 او على 10، مم. يقارنوا ما مم. بين تمرين كذا وتمرين كذا. لا هو مم. عارف هم بياكلوا ايه، سايبها مم. للسيلف ريبورتنج مثلا، ولا في زي مم. ما انت قلت اي بتاع. والراجل كاتب له في الدراسه في الفول تكست ليميتيشنز قد كده: واحد ات از فيرست ستادي مش عارف تو ايه، اتنين ان احنا غيرنا الجيم واحنا في نص الاستادي، ثلاثه ان مم. احنا مش عارف ما عملناش، كان الاكل سيلف ريبورت وكانوا بياخد مم. واحد ما واثنين 10 ياخدش باله من جرام. الحاجات دي كلها. اه ثلاثة ان احنا ما عملناش تستات للناس دول، خدنا منهم نسبة تستوستيرون قد ايه او كورتيزول او مش عارف ايه، ولا شفنا هم ناس ناتشورال ولا انهانسد ولا غيره، ولا كذا كذا. وفي مم. الاخر على 9 في ميل ان تريند. ايوه، ايوه، يقول لك يا ايوه. باشا اذا تمرين كذا هو اقوى تمرين مش عارف ليه، وفي الاخر دراسة مم. انجلش. يا راجل، ايوه، ايوه. فاهم قصدي ده ايه؟ هتلاقي الحاجات دي كمان في حاجات كتيرة يعني. لو تفتكر ايام البلان بيز دايت بتاع باسم يوسف، وحوار اللبن، وحوار الحاجات بقى اللي بتطلع الخزعبلات دي، وابحاث الكيتو، وابحاث كتير، حاجات كتير جدا تطلع. لما تبص على الاستادي لا مليانه. هي الفكره برضو خلي بالك يعني المفروض زي ما يقول لك في ناس يقول لك اللي هم يعني في العلوم الشرعيه يقول لك العلم يهزم نصف عالم مم. يعني. بتلاقي الشخص مثلا لسه بدأ يبقى منبش، ويبدأ لسه في المراحل البدائية في التعلم، فتلاقيه مثلا خلاص سمع بباب ميد دوت ان سي بي اي ده، وعرف بقى ان بيبقى عليه ريسيرشات وبتاع. ففي البداية بتلاقيه هو يعني بيبص على الابستراكت كده، ياخد منه الاسطمبة ويروح يقولها. انما لازم بالظبط. بعدها بقى انا عايز اقول لك ان يتخضرم في شوية. انا عايز اقول لك ان في ناس في حوارات ما بتقراش الابستراكت، هو بياخد العنوان من الدراسة اه. او بياخد امم. من الكونكلوجن ده لو هو جامد امم. وفتح اللينك. ماشي. ايوه، يعني ايوه، ايوه، ده ايوه. كمان ده ليفل جديد، لدرجه ان في ايوه. دكتوره معينه على اليوتيوب مشهوره جدا بتتكلم في التغذيه، مم. تقول لكم ايه يا اه. جماعه؟ اقروا الكونكلوجن بتاع الدراسه بس، اه. لان هو مم. الباحثين بيقول لك اهو، بيقدم لك احنا مم. وصلنا لكذا كذا. يا شيخ، مم. مم. يا مم. شيخ. طب اقرا الدسكشن انا حتى. عارف قصدك على مين. طب اقرا الدسكشن حتى. ايوه، طب ايوه. اقري كذا، يقول لك اصل الانترميتنج فاستنج ده احسن واجمد ليه، بص بقى قلل الكوليسترول وعمل كذا. طيب اه. حاجه يا حاجه، اولا انا اتفق معاك ليه؟ لان هم كانوا ناس اوبيز وعملوا دايت. شكرا. مم. اي مم. حد مم. اوبيز مم. عمل مم. كالوري ديفيسيت هيقل ايوه، عنده ايوه العوامل فعلا. دي، مش عشان هو انترميتنج فاستنج، لا، مم. هو علشان خاطر الناس دي كلهم بتعمل كمان عملوا دايت. خطأ. انا بس يعني عارف، هو انا بحسهم ان هم اتباع دكتور بيرج. هتلاقيهم كتير يعني. لو مش عارف تسمع عنه ولا لا، بس في واحد لا اسمه دكتور طبعا بيرج طبعا، ده يا باشا ده يعني. كبيرهم. ربنا ربنا ينتقم منه. فهي دي فعلا دي المشكله. فده ليه اتباع كتير جدا. برو ساينس يعني مبهدلين الدنيا بقالهم كتير. والمشكله وكان ان في هو دكتور يبقى وولز كمان. مثلا كاتب، كان في حاجات بتتكتب تحت شويه كده في الفول تكست مثلا: we need more studies, we need مش عارف ايه maybe كذا non significant كذا، تمام. وهو لا، ما بيقروش الحاجات دي. معلش ثانية واحدة، معلش. اصل اتكلم كده يا كوتش. تمام كده، سامعني كويس؟ اه كده سامع كويس. معلش اصل في حد بيتصل عليا لا لا ولا يهمك. فبيقفل البتاع. تيجي تشوف الدراسات اللي هم بيتكلموا فيها، تلاقي ان هو لما تيجي تفتح الفول تكست تلاقي الراجل اللي كاتب الدراسه بيقول لك maybe كذا، we need more researches عن امم. كذا، او we need more studies عن كذا.
نون مم. سيجنيفيكانت مش عارف ايه. هم ما بيقروش ما بين السطور في الكلام ده. هي بتاخدها مم. سوليد كونكلوجن. اذا كذا كذا ايوه كذا ايوه كذا ايوه. حصل مم. كذا، اذا مم. كذا كذا. طيب مم. يعني ده الواحد بيحط كلمه ممكن ما بين قوسين. ممكن ليه مم. تقولي مم. لازم مم. نعمل كذا، او انت تقول لازم نعمل ايوه كذا؟ ايوه. مم. فالموضوع فهم الدراسات ده من الحاجات المهمه جدا جدا، واللي بتجيلي عليها اسئله طبعا. كتير. يا كابتن نقرا دراسات منين؟ يا بقى انت طالما سالت مم. السؤال يبقى انت ما ينفعش تقرا دراسه. بس من الاخر، مم. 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 والله مم. مش قصدي حاجه، مش تقليل، بس ايوه السؤال في ايوه حد ايوه ذات ايوه. نفسه اذا انت فايتك مم. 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 كتير عشان تعرف اصلا مم. تقرا دراسه، لان ما حدش يسال السؤال ده وهو ما عندوش اساسيات البحث العلمي، او مم. عارف الدراسات بتتجاب منين، او بيتبحث عنها ازاي، او بتتشاف ازاي. صحيح. هو لازم بس الاول يعرف البيزكس بتاع الساينتفك ميثودولوجي، ويبدا بقى يفهم يعني ايه بقى الحاجات اللي هي يوني سنتر ومالتي سنتر، ويعرف يعني ايه بقى كنترول جروب ودبل بلايندد ومش عارف الحاجات دي بقى وبي فاليو، كلها. ايه. وبي فاليو وغيره، لان البي فاليو دوت اه، كل الحاجات والفاليو دي اللي بقى عامله لازم للناس يبقى ديت. فاهمها عشان يقدر يقيم الاستادي يعني، انت ويشوف بقى فكرتني بحاجه السايتيشنز اللي عليها معينه والحاجات دي. في موضوع الميتا اناليسز وكده، ومن ضمنها ان انت قلت، امم. انت قلت كلمه جميله جدا، لو ميتا اناليسز محترمه. ليه بقى؟ لان في امم. ميتا اناليسز في الفاليوز بتاعتها مش محترم. بتروح ايوه، اه. بتروح ايوه ايوه. ناحيه، بص تروح ناحيه كده يمين، احنا رايحين ناحيه مم. ان ديت سيجنيفيكانت شويه. قال لا، طب يا راجل يا ايوه مؤمن، ايوه في ايوه دراسات ايوه. فوق كذا كذا، احنا مش بناخد باللوكشن، مش عشان عندنا 10 ايوه ايوه ايوه. 10 مم. دراسات اذا 8 قالوا مم. واثنين قالوا لا يبقى الاثنين دول ما لهمش لازمه. مم. لا، مم. تعالى لي نشوف ايوه الميثودز ايوه ايوه. بتاعت كل ميتا منهم ايه، طبعا. والدنيا ايه. حاجه زي هتقولي يعني مم. انت تفهم اكتر منهم؟ لا، مش قصه افهم اكتر منهم، هم بيبقوا قايلين كده، بس في ايوه بعض ايوه ايوه. الباحثين بيبقى عايز يزق الحاجه بتاعته شويه. فاهم؟ فالنصيحة يعني الشخص عايز يخش الاندستري جديد، او عايز حتى يبقى مجرد اسيليت، او حتى عايز يبقى فيت يعمل بيتش بادي، اي حاجة من الحاجات دي، ان هو يشتغل بروفيشنالي. مش شرط يبقى يعني علامة ولا ساينتست، ولكن يتحرى المصادر بتاعت المعلومة بتاعته، يجيب الايفيدنس بيزد ساينس المحترم. مش أي دراسة بتبقى مسلم بيها، وممكن أعتى الدراسات بيطلع حاجات تدحضها. والعلم زي ما احنا عارفين تجريبي واستقرائي، فالموضوع بيبقى فيه تغيرات كتير ممكن تحصل. لازم بس اهم حاجه ان الشخص ما يتبعش الانكدوتال داتا عميانيا يعني. مش اي حد يقول اي حاجه يبقى مسلم بيها، الكلام ده يسري على الكل يعني. حتى انا اي حد، انا لو قلت مثلا معلومه، المعلومه دي لو ملهاش ايفيدنس فعلا علمي فبلاها خالص، لحين ان احنا ايه زي المتهم بريء بريء حتى تثبت ادانته يعني. فهو نفس الكلام ده، احنا بنحاول قدر المستطاع نتجنب اي مغالطه منطقيه في استقاء المعلومات بتاعتنا يعني. وطبعا يعني كون ان احنا في بلاد ناميه، فالموضوع طبعا الخزعبلات بتبقى اكتر بكتير قوي كمان من لو انت مثلا وسط مكان يعني more educated او كده. ولكن نوعا ما في صحوه دلوقتي، الناس نوعا ما دلوقتي بدات تفهم ازاي تجيب المعلومه. ولكن ستيل برضو بيبقى في ناس يعني بتسهو عن بعض الحاجات. بس دايما هنلاقي الإجماع بيسري في اتجاه معين، والساينس بيبقى واضح وصريح، والليتريتشر ما فيهاش أسرار يعني. برضو عشان بعض الناس بتفتكر إن الحاجات دي سرية أو كده، لا، احنا دلوقتي عندنا الانترنت يجيب لك كل حاجة في الدنيا. بل دلوقتي الاي اي انت ممكن تخش عليه تقول له هات لي مثلا الليتست ريسيرشز مثلا على المصل هايبرتروفي، هيطلعها لك ويجيب لك حقيقي. مم. اللينكات وبتاع. فالدنيا دلوقتي مختلفة تماما يعني. الواحد كان بيعمله في سنين قبل كده، يجي مثلا واحد من شباب اليومين دول يعمله في اسبوع. ف يعني الدنيا بحر واسع كبير جدا في الساينتفك ليتريتشر. بس نحاول نستنقي المعلومة يعني، لأن في حاجات كتير بتبقى شوائب ما بيبقاش ليها أي أساس من الصحة. ويعني ده عامة النصيحة بتاعت أي حد عايز يخش الفتنس اندستري. لأن طبعا لما بياخد يفهم إزاي يمشي صح ويعمل هايبرتروفي صح ويعمل كذا، هيوفر على نفسه حاجات كتير بقى. يوفر على نفسه وقت ومجهود وفلوس وكل حاجة. هيوفر يعني، هيختصر مسافة كبيرة جدا. هو زي ما قلنا احنا كده كده هتروح الجيم وانت بيجنر، ويعني لحمة على العظم، هتعمل عضلات كده كده، هتعمل عضلات. ولكن لو انت ماشي بايفيدنس بيزد ساينس، انت بتختصر على نفسك شهور. فدي اهم حاجه انا شايفها يعني، ان اللي داخل الموضوع ده يبص لها يعني.
حقيقي فعلا. ومش قصه بس اختصار، كمان هو بيحسن الكونسيستنسي بتاعته، بيحسن الاستمراريه بتاعته، طبعا عشان طبعا خاطر طبعا ما طبعا يأثرش. يعني مثلا زي ما طبعا. انت اتكلمت في حاجات جميله جدا كده النهارده، برضو اللي ليها علاقه بالادابتيشنز. هو لو فهم بس معنى كلمه ادابتيشن هيرحم جسمه اه بس. طبعا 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 هو اه لو اه فهم اه معنى اه. كلمة، لو طلع النهارده بس من البودكاست مم. فاهم طبعا. أهمية الأديشن أو التأقلم، مش هيروح يتمرن على العضلة وهي لسه فيها ألم من السيشن اللي قبلها. هيعرف مم. إن أنا مم. لأ، مم. لازم أهدى على جسمي وأعمل كذا صحيح. وأسوي كذا. فدي من الحاجات المهمة. واللي دايما مم. برضو من النقط المهمة اللي أنت ذكرتها جامد جدا وكويس جدا، إن هو يعرف البيزكس، الأساسيات. محدش بيروح يدرس مم. مم. الفقه والمش عارف الإيه والبتاع بيبقى طبعا عارف أصول طبعا العقيدة، هيتوه. فاهم طبعا قصدي؟ كلمة اساس. هتوديه وكلمة مم. هتجيبه. فلازم مم. يعرف مم. مم. الاول الاساسيات، وبعدين بعد كده يبقى يدخل في الحاجات الفرعيه ويتعمق فيها ويدور على الابحاث او غيره، بس يبقى يفهم طبعا. اساسياته الاول. انا كنت مبسوط صحيح جدا صحيح. جدا جدا النهارده بيك بصراحه. انا يعني اسعد والله يا كابتن مصطفى. بودكاست مليء وغني جدا بالمعلومات، بفلوس بقى حرفيا، ده اللي اتقال عليه بفلوس ربنا يعني. يخليك يا رب، ربنا ولينا ان يخليك شاء الله والله، لقاء مع انا بعض الشرف تاني لينا يا باشا. بمواضيع مور سبيسيفيك اكتر، ومور ان شاء يعني الله ايه، باذن مور الله. ماني اكتر، فيها فلوس اكتر. عايزين مواضيع بقى ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله طبعا باذن الناس لو الله. عايزين في الكومنتات يكتبوا لنا يعني هم محتاجين ان اه. احنا نتكلم في ايه. شايفين الدكتور يعني ما شاء الله عليه عنده كميه معلومات رهيبه جدا في ربنا في يخليك يا رب. الفسيولوجي. فالمره الجايه بقى نقول له ندرس ايه كتب في الفسيولوجي. ان شاء الله باذن الله. يبقى ان شاء دكتور حازم، الله. الله حبيبي يا يخليك. كابتن مصطفى. يلا انا سلام سعيد عليكم. جدا والله، تصبح على خير يا رب، صح. الله يخليك حبيبي، ربنا يديك سلام الصحة، يا مع باشا. السلامة، السلام. سلام.